السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الفيديو الجديد نحاول إن شاء الله نشرح لكم جميع المواضيع المتعلقة بلا تراجيدي مودرن أنتيغون، وغادي نحاول نشرحهم إن شاء الله باللغة العربية. خليكم معنا باش نكملوا الشرح. من خلال اللايف اللي درناه البارح تاكد لي بان لي سوجي اللي كنا كنديروهم ما كنتوش الاغلبيه تاع التلاميذ ما كانوش كيفهموا لي زارغيومون، لحقاش درتهم غير بالفرنسي كاين اللي ما كيفهمش. الوغ داكشي علاش قررت في هذا الفيديو غادي نحاول نشرح كاع لي زارغيومون اللي كاينين في السوجي اللي كاينين في لي برودكسيون اكريت نشرحهم لكم بالعربيه. وهنايا ان شاء الله غادي نحاول نعطيكم غير لي سوجي و لي زارغيومون ونشرح لي زارغيومون بالعربيه. الوغ نبداو بالسوجي الاول. السوجي الاول دونك تقريبا هاد المواضيع كاملين اللي كاينين هنا في هذا الفيديو تقريبا كاملين هما اللي تلقاو في انتيغون، خاص واحد الموضوع اخر اللي هو لو سويسيد غادي نديروه ان شاء الله، ندير له فيديو بوحدو خاص. الوغ نبداو بهذا السوجي الاول. ايتيوك بولينيس سون دو فريرز انمي كي سونترتو ا كوز دو بوفوار. هنا ايتيوك بولينيس كما كتعرفوهم هادو جوج ديال الخوت، خوت اعداء في نفس الوقت. علاش؟ لحقاش دابزو بسبب الحكم. راكم عارفين القصه نتاع ايتيوك بولينيس. En effet, certains pensent que le combat fratricide, البعض كيعتقد أن le combat fratricide يعني ما بين les frères ولا les sœurs peut engendrer des conséquences terribles، يعني يقدر يولد لنا نتائج فظيعة. Et parfois il peut conduire à la mort، أحيانا يقدر يؤدي حتى الموت. Que pensez-vous؟ alors غادي نفوتو ديريكت للعرض. والحاجه اللي بغيتكم تردوا معاها البال في هاد لي سوجي هادو هي هاد الجمل اللي كيكونوا عندي هنا بالازرق اللي كنبدي بهم في الاول. دابا نخدم معكم غير العرض، غير لي زارغيومون. هاد الجمل هادو اللي كتشوفوهم بالازرق اللي كنبدي بهم ديفلوبمون، هادو تحاولوا ما امكن دائما بقى تبديو بهم الديفلوبمون ديالكم ملي يكون عندكم مثلا شي بلان تخدموا شي سوجي بالبلان ديالكتيك. alors pour défendre leur point de vue les adjuvants affirment que، يعني وللدفاع عن رأيهم الشخصي المؤيدين كي افيرميو كو، يعني يبينوا بأن لو كومبا فراتريسيد، كيأكدوا بأن لو كومبا فراتريسيد peut engendrer des conséquences terribles، يقدر يولد لنا نتائج خايبة. et parfois il peut conduire à la mort، أحيانا يقدر يؤدينا الموت. هذه لا تيز. هنا كنحاولوا نشرحوا هاد لا تيز هاد. car des fois ils se combattent à propos d'un sujet terrible، لحقاش احيانا هاد الخوت هاد الخوت ils se combattent à propos d'un sujet terrible sensible pardon، يعني كيدابزوا حول واحد الموضوع اللي حساس، بحالاش بحال ليغيتاج ولا بحال لو بوفوار، بحال الحكم. de plus ce combat peut être mortel، يعني هاد الكومبا ما بين هاد لي دو فرير يقدر يكون مميت. علاش؟ لحقاش كيتعلق دائما il dépend toujours de l'argent ou du pouvoir كما قلنا، لحقاش دائما كيتعلق يا اما بالفلوس يا اما بالحكم، بحال الحاله نتاع بولينيس و ايتيوك. en plus chaque combat، يعني اي كومبا كما كانت، اي قتال كما كان، peu importe sa nature، كما كانت الطبيعه ديالو، باش كيكمل il finit par des dégâts négatifs، كيكمل بواحد الخسائر سلبيه. سي اون افي لو كا، هذه العباره كنستعملوها باش نعطيو ان اكزامبل. سي اون افي لو كا دي دو فرير ايتيوك بولينيس، يعني خير مثال هو المثال نتاع لي دو فرير ايتيوك بولينيس كي اون eu une fin tragique، اللي يعني حصلوا على واحد النهايه مأساويه. شنو هي هذه النهايه المأساويه؟ هي une mort honteuse باردون، هنا صحوا ماشي مونتوز، honteuse يعني فيها لا هونت غير مشرفه، اي ديزونور. نفوتو لي زادجيفون تاع لي زوبوزون. لي زوبوزون بونس اوترومون، يعني المعارضين كيفكروا بطريقه مختلفه. كار il affirme que، لانهم كيأكدوا ان، يعني هادو العكس نتاع الاخرين، كيأكدوا بان لو كومبا فراتريسيد يعني الجدال ما بين الخوت ني با توجور une mauvaise chose، ماشي واحد الحاجه خايبه. علاش؟ كار
il s'agit parfois d'un sujet banal et ordinaire لحقاش اختارت الخوت كيدبزوا على شي مواضيع تافهة وعادية. En outre, entre les deux frères, يعني ما بين les frères واخا كيدبزوا, il y a toujours entre les deux frères ou les deux sœurs كاين un grand amour caché كيكون بيناتهم واحد الحب ولكن غير مخبي ما كيبغيوش يبينوه لبعضياتهم. De surplus, ليان لوجيك كنستعملوا باش نضيفوا شي argument, la rivalité يعني العداوة entre les frères et les sœurs est une chose normale et logique. يعني العداوة ما بين les frères ou les sœurs هي واحد الحاجة نورمال عادية ومنطقية. علاش؟ لحقاش car ils se disputent depuis l'enfance. لحقاش راه أصلا موالفين من الصغر وما كيدابزوا. De surcroît, le combat entre les frères et les sœurs ne veut pas dire qu'ils se détestent. هذا ما كيعنيش أنهم كيكرهوا بعضياتهم, mais ça pourrait être un simple malentendu. شي خطرات يمكن كيكون غير واحد سوء تفاهم بيناتهم ولا une discussion ordinaire, واحد نقاش عادي. Comme نعطيو exemple هنا, comme le faisaient souvent Antigone et Ismène. كما كيوقع ما بين أنتيغون و إسمين ملي كيبغيو يتناقشوا في شي موضوع دائما كيدابزوا. دونك فوالا هذا الموضوع هذا اللي شفناه في الاول, يعني موضوع عنده علاقه بلو تيم تاع لو كومبا entre les frères ou bien le combat entre les sœurs. Alors faut le deuxième sujet, Antigone ne veut plus renoncer à son projet. Antigone ما بغاتش تراجع البروجي ديالها اللي هو l'enterrement du cadavre de son frère Polynice, انها تدفن الجثه تاع خوها. Rédigez un texte argumentatif dans lequel vous présentez les causes, les conséquences et les solutions de cette attitude. Alors هذا السوجي هذا مختلف على السوجي الاول. علاش؟ لحقاش هنا طلبوا منا اننا نكتبوا واحد التكست ارغيومونتاتيف اللي غادي نعبروا فيه على لي كوز ولي كونسيكونس ولي سوليسيون. الاخر كنهضروا على المؤيدين والمعارضين. هنايا خصنا نديروا لو بلان اناليتيك, يعني غادي نديروا on va analyser le sujet ou on va analyser le problème. غادي نشوفوا لي كوز ديالو لي كونسيكونس ولي سوليسيون. راه نشوفوا العرض شنو عندنا في العرض. دونك هاد لا فراز اللي كتشوفوها بلورانج حتى هي الا كان عندكم لو بلان اناليتيك تقدروا تحافظوا عليها, تقدروا تبديو بها. سو سوجي ا سوليفي بليزيور كوز, يعني هاد الموضوع هذا يعني هو يعني لعده اسباب, من بينها يعني الموضوع اللي كنهضروا عليه هنا ان أنتيغون ما بغاتش تراجع القرار ديال انها تدفن خوها لعده اسباب. شنو هما؟ لو ديزير دو فونجونس, يعني الرغبه في الانتقام, اي لا بيرت دو ليسبوار, انها فقدت الامل. هاد لي دو شوز ils ont poussé دفعوا pousse Antigone à terminer son projet sans hésitation. يعني هادشي دفع أنتيغون انها تكمل البروجي ديالها, المشروع ديالها بلا ما تردد. Aussi, elle insiste sur l'enterrement du cadavre de son frère. يعني هاد أنتيغون ركزت بزاف على هاد الدفن تاع خوها. علاش؟ car elle a eu pitié du corps jeté, يعني حست بالشفقة تجاه لو كور, يعني الجسد المرمي ديال خوها. لا بروا دي زانيمو سوفاج, اللي خلاه كريون كما نقولوا يعني فريسة لي زانيمو سوفاج, الحيوانات المفترسة. Également, notre religion islamique incite sur l'enterrement des cadavres. يعني علاش أنتيغون يعني خصها تدافع على هذا البروجي ديالها وما تراجعش عليه. لحقاش بالنسبه لينا حنايا في الديانه الاسلاميه ديالنا, الدين الاسلامي كيركز على l'enterrement du cadavre, الدفن تاع الجثه. car la puanteur est insupportable. لحقاش كاين بين الاسباب, كاين السبب ديال ان الرائحه نتاع الجثه ملي كتبقى على برا ما كتدفنش كتوليو فيها واحد الرائحه لا تطاق, insupportable. Et c'est aussi une occasion pour que la conscience de la princesse ne la tourmente pas. يعني أنتيغون إلا دفنت خوها غادي تكون هذه واحد لوكازيون, واحد الفرصة بأن الضمير ديال لا برانسيس اللي هي أنتيغون ما غاديش يبقى يوجع هذا الضمير ديالها, ما بقاش يأنب هذا الضمير ديالها. علاش؟ car elle sent que l'esprit de son frère Polynice n'est pas dans la meilleure position. لحقاش هي بالنسبة ليها دابا كتحس بأن الروح ديال خوها بولينيس
ما راهش في بلاصتو مزيانه، يعني في بلاصتو اللوجيك، بلاصتو المنطقيه اللي خصو يكون فيها، اللي هي تحت الارض يتدفن. دونك elle veut l'enterrer pour qu'il puisse se reposer. بغات تدفنو باش يرتاح، باش الروح ديالو ترتاح. Encore son amour pour son frère, الحب ديالها لخوها بولينيس ne peut pas le laisser sans funérailles. يعني ما يقدرش الحب اللي يعني كتبغي خوها، هادشي ما يخليهاش انها تخلي خوها sans funérailles et sans pleurs، يعني بدون مراسم الدفن وبلا ما تحزن عليه. parce qu'ils sont du même sang. علاش؟ لحقاش هما بجوج عندهم يعني كيشتركوا نفس الدم. D'ailleurs, Antigone a pensé qu'elle doit avoir des équivalences entre ses deux frères. Antigone بالنسبة ليها خص أن يكونوا des équivalences، خص يكون يعني التوازن ما بين les deux frères، ما بين خوها بولينيس و إيتيوكل، يعني خصنا المساواة بيناتهم. علاش؟ لحقاش واحد دفنو واحد ما دفنوش. دونك بالنسبة لأنتيغون خص يكونوا بحال بحال، puisque les deux ont le même droit، لحقاش بجوج عندهم نفس الحقوق. Et le roi a enterré Étéocle et a laissé Polynice comme un exemple pour les autres. ولكن le roi شنو دار؟ هو il a enterré Étéocle وخلى Polynice comme un exemple pour les autres. Donc هادو بين les causes اللي خلاو أنتيغون أنها ما تراجعش على القرار ديالها اللي هو l'enterrement de Polynice. Alors نفوتو دابا les conséquences. Alors أنتيغون خدات قرار، ولكن هادشي عنده des conséquences. شنو هما هاد les conséquences؟ il en résulte que، يعني هادشي اللي شفناه دابا قبل غادي ينتج عليه، شنو غادي ينتج عليه؟ que Antigone ne complète pas son projet، ما تقدرش تكمل المشروع ديالها. تحدات لو روا ومشات دفن خوها، مي هادشي ما غاديش يكمل. علاش؟ car elle est attrapée par les gardes اعتقلوها qui surveillent le cadavre، les gardes qui يحرسوا le cadavre. Aussi, toutes les fêtes de la famille royale se transforment en deuil. جميع يعني دوك الحفلات اللي بين لي كونسيكونس، علاش كنقصدوا بهاد الحفلات اللي فات نتاع لا فامي رويال؟ يعني داك الزواج اللي كانت غادي تزوج أنتيغون بإيمون تبدل ولا لنا حزن، لحقاش حكموا عليها بالإعدام. ودونك يعني دوك المراسم نتاع الفرح ونتاع الزواج ما كملوش. car le destin de l'héroïne، يعني القدر نتاع البطلة اللي هي أنتيغون est la mort. علاش؟ puisqu'il a violé la loi de Créon، يعني il a violé، بحال نقولوا تجاوزات، تمردات على القانون ولا الحكم ديال كريون. puis cette mort، الموت a causé le suicide d'Aimon، يعني الموت نتاع أنتيغون شنو سبب لنا الانتحار نتاع إيمون qui ne peut pas vivre sans sa fiancée. علاش؟ ما قدرش يعيش من غير الخطيبة ديالو. و et de sa mère Eurydice، حتى الأم نتاع إيمون حتى هي انتحرت، لحقاش عرفت باللي ولدها مات، حتى هي ماتت. même s'ils étaient innocents، واخا هاد les deux اللي هما Eurydice مع إيمون ils sont innocents، ما داروا والو، بريء، واخا هكاك ماتوا. en plus il a laissé sa sœur Ismène، أنتيغون يعني مور ما خدات هذا القرار شنو وقع؟ خلات إسمان بوحدها seule dans un mystère، خلاتها في واحد العالم تاع الغموض. de même Créon a perdu son fils، Créon فقد الابن ديالو، فقد sa femme Eurydice et sa nièce الحفيدة ديالو اللي هي أنتيغون. وشنو وقع له في الأخير؟ il est resté tout seul dans son grand palais avec ses valets seulement، عايش بوحده في القصر ديالو الكبير مع لي فالي ديالو الخدامه اللي عنده. دونك غادي نشوفوا شنو هما لي سوليسيون، باش نتفاداو هذا المشكل هذا، afin de mettre fin à ces conséquences، باش نتفاداو هاد لي كونسيكونس. دونك هاد العباره هذه اللي بالورانج حتى هي تقدروا تبداو بها ملي يكون عندكم لو بلان اناليتيك. لي ديريجون يعني الناس اللي كيتحكموا في البلاد، بينهم كريون واللي معاه، doivent faire des lois équitables، خصهم يديروا قوانين يعني
équitable يعني متوازية يعني اللي فيها يعني مساواة. Ainsi, il faut sensibiliser les autres, surtout les filles. يعني خصنا نحسوا يعني كحلول خصنا نحسوا الناس الآخرين surtout les filles أكثر هي البنات de la nécessité d'avoir l'espoir dans la vie. أنهم يكون عندهم الأمل في الحياة pour affronter tous les problèmes comme la vengeance et le défi. يعني نحاولوا نحسوا الناس يعني سيرتو لي في باش يكون عندهم واحد الامل في الحياه انهم نوريهم يعني الطريقه كيفاش يواجهوا مثلا هذه المشاكل ديال الانتقام وتاع التحدي. En outre, on doit respecter la loi. خصنا نحترموا القانون parce qu'elle est au-dessus de tout le monde. لحقاش القانون فوق الجميع. idem هذا ليان لوجيك تا هو يعني en outre il est souhaitable يعني من الافضل de convaincre le roi. خصنا نحاولوا من الاحسن ما نتحداوش لو روا وانما نحاولوا نقنعوه pour adoucir ses normes باش يخفف من دوك القوانين ديالو sans violer le droit de personne بلا ما يعني نتمردوا ولا نغتصبوا ولا يعني الحقوق نتاع شي واحد نتجاوزوا الحقوق نتاع شي واحد. au surplus on doit punir un criminel sans le tuer. نحاولوا ما يمكن نعاقبوا الكريمينال ولكن بلا ما نقتلوه بحال دابا كيما دار كريون أنتيغون ou prendre une décision qui mène à un minimum de conséquences ولا ناخذوا شي قرار اللي يكون عنده نتائج بساط car les innocents punis يعني ملي كنعاقبوا شي واحد بريء qui sont punis injustement ظلما peuvent devenir des criminels. يعني الناس اللي كنعاقبوهم بطريقه يعني ظلما يقدروا يوليو لنا مجرمين. Alors on fout le troisième sujet. Donc le deuxième sujet اللي شفناه هو عنده علاقه بالثيم تاع le projet ديال أنتيغون. هذا le troisième sujet عنده علاقه بالثيم تاع la réflexion. réfléchir avant d'agir. يعني الفرق ما بين أنتيغون وإسمان. أنتيغون هي une fille même يعني impulsive يعني اندفاعيه ما كتفكرش. مي اسمان نقدروا نقول عليها une fille يعني كي ريفليشي كتفكر قبل ما دير اون اكسيون. الوغ هاد لافراز هذه اللي راه عندكم في السوجي هذه واحد لافراز خديناها من النص واحد طرحنا عليها une question. il y a des fois il ne faut pas trop réfléchir. هذه une phrase قالتها أنتيغون إسمان. يعني الموضوع هنا شنو هو؟ احيانا ما خصناش نفكروا بزاف يعني خصنا ناخذوا القرار قبل ما نفكروا. دونك غادي نفوتوا لي زارغومون. Évoquer ce sujet revient à soulever les diverses positions. يعني التحدث عن هذا الموضوع كيخلينا اننا نهضروا على مجموعه نتاع المواقف les diverses positions المواقف que les adjuvants et les opposants ont manifesté. يعني أن المؤيدين والمعارضين اللي بينهم شنو هما هاد المواقف اللي عبروا عليهم هاد المؤيدين والمعارضين غادي نشوفهم. هذه جملة تقدروا تبديو بها إلا كان عندكم البلان ديالكتيك. En effet, les partisans اللي هما يعني les adjuvants réclament et avec enthousiasme que en effet لهذا فالمؤيدين يعني كيقولوا بواحد الحماس أن donc هذا يدافعوا على le fait de réfléchir que l'individu qui réfléchit trop est souvent marginalisé. أن الشخص اللي كيفكر بزاف يعني هادو كيدافعوا على أن الفكرة نتاع تفكر بزاف حاجة ما مزياناش. دونك هنا كيقولوا البروميير ارغيومون ديالهم أن l'individu qui réfléchit trop est souvent marginalisé. يعني الشخص اللي كيفكر بزاف هو الشخص مهمش بزاف. C'est pour cela il est recommandé de ne pas trop gaspiller l'énergie mentale. يعني من الافضل اننا ما نخسروش بزاف الطاقه يعني الطاقه نتاع المخ ديالنا بزاف الطاقه العقليه ديالنا. aussi la réflexion excessive يعني التفكير excessive يعني المبالغ المفرط nous fait mal كيوجعنا بزاف. علاش؟ parce qu'il ne change rien ما كيبدل والو
et nous nous trouvons impuissants devant les problèmes insolubles. وكنلقاو راسنا شي خطرات impuissants يعني عاجزين امام المشاكل اللي insolubles يعني اللي صعيب نلقاو لها الحل. C'est pour cela le roi de Thèbes لهذا يعني Thèbes le roi de Thèbes اللي هو كريون قرر انه ما يفكرش واعطى قرار de laisser le cadavre de Polynice sans pleurs et sans sépulture. انا قرر بان هذا ان اكزومبل خديناه من التكست اللي هو ديال كريون ما فكرش وخذا القرار ديال انه يخلي لو كادافر دو بولينيس يعني بما نبكيو عليه ما ندفنوهش. Sans penser aux conséquences fâcheuses sur la famille royale de Polynice. يعني بلا ما يفكر في النتائج الوخيمه اللي ديال على العائله الملكيه نتاع بولينيس. Autant dire que يعني هنا باش غادي نعطيو ان اكزومبل. Les psychologues interdisent la pensée exagérée voire débordante. يعني les psychologues اللي هما اطباء نفسانيين كيمنعوا اننا نفكروا بزاف. يعني لهذا السبب هذا كيمنعوك انك تفكر بزاف. Dans le même contexte, le raisonnement modéré يعني في نفس السياق يعني التفكير الكثير كيسبب في لو مونك نتاع لي سيلول cérébrales يعني كيخليك تفقد الخلايا نتاع العقل. Car il y a des décisions dans notre vie qui ne valent pas la peine de perdre du temps. لحقاش كاين شي خطرات كاينين شي قرارات في الحياة ديالنا اللي ماشي بالضرورة ان qui ne valent pas la peine ماشي ce n'est pas la peine ماشي ضروري اننا نضيعوا عليهم واحد الوقت كبير. C'est pour cela notre héroïne لهذا البطلة ديالنا أنتيغون agit sans raisonnement يعني كتقوم بأفعال بلا ما تفكر à son projet qui est l'enterrement du cadavre de Polynice اللي يعني الحدث اللي كديرو فيما يتعلق بالبروجي ديال انها تدفن خوها contrairement à sa sœur Ismène عكس اختها إسمين. alors الاخرين شنو غادي يقول quoi qu'ils disent يعني يقولوا اللي بغاو يقولوه. les opposants ont aussi leur démonstration حتى المعارضين عندهم لي زارغيومون ديالهم. شنو هما لي زارغيومون ديالهم؟ la réflexion nous aide à bien planifier et mesurer les gains et les pertes. يعني التفكير كيخليوك تبلانيفي يعني تبرمج وتعبر mesurer كتعبر les gains شنو غادي تربح وشنو غادي تخسر avant de prendre une décision قبل ما كتاخذ شي قرار ou bien de faire un pas en avant يعني ولا تدير واحد الخطوه للامام. دونك هنا هادو كيبينوا بان التركيز حاجه مزيان. c'est l'exemple du prophète Youssef. هنا غادي ناخذ واحد l'exemple نتاع النبي يوسف qui a bien réfléchi اللي فكر مزيان pour résoudre le rêve du roi. راكم عارفين القصه نتاع يوسف ملي لو روا حلم داك الحلامه وجاو عنده باش يفسر لهم داك الحلم. دونك هنايا يوسف فكر مزيان avant de résoudre باش يلقى الحل لهذا لو رêve et pour faire un plan afin de conserver la nourriture de 7 ans sans famine. وفكر مزيان باش يلقى واحد البلان واحد البلان واحد خطه باش يحافظ على لا نوريتور يعني التغذيه من بعد 7 سنين نتاع المجاعه. يعني ديك راكم عارفين 7 سنين الحلم اللي كنحلموه يعني تجي 7 سنين هذه يكون فيها الزرع موجود و7 سنين يكون فيها المجاعه. دونك هنايا لو بروفيت يعني عرف كيفاش يدير بلانيفي هذيك 7 سنين اللي غادي تجي نتاع لا فامين. دو بليس يعني هذا شنو كيبين بان التفكير الجيد كيخليك تقوم دي زاكسيون اللي مزيانين في لو فيتور. De plus, on ne peut pas toujours avoir raison. يعني راه ماشي دائما عندنا الحق. En fait, les statistiques montrent que la plupart des bonnes décisions يعني les statistiques الإحصائيات كيبينوا بأن la plupart أغلبية القرارات الصحيحة sont le résultat de la bonne réflexion. هما نتاج لواحد التفكير جيد. Car si on prend une décision إلا خدينا واحد القرار on ne peut pas revenir en arrière ما نقدروش نرجعوا للور. c'est comme une charge qui sort d'un pistolet
بحال شي قرطاسه خرجت من البيستولي مي الا خرجت ما يمكنش ترجع. il ne peut pas revivre il ne peut pas revivre يعني هذيك القرطاسه ما تقدرش ترجع تحيا عاوتاني من جديد. et la vie n'accepte ni les mauvais choix ni les erreurs. في هذه الحياه هذه خصك تاخذ قرارات مزيانه، القرارات الخايبه ما مقبولينش. c'est le cas des responsables de la justice. المسؤولين تاع المحاكم يعني خصهم يفكروا مزيان باش ياخذوا واحد القرار، لحقاش هذا القرار هذا القرارات اللي كياخذوها لي ريسبونسابل دو لا جوستيس هما قرارات حتميه مصيريه، يعني راه كتلعب في المصير نتاع انسان. et notamment les juges voilà حنا كنهضروا على لي جوج القضاة qui prennent un temps considérable كياخذوا واحد الوقت كبير pour donner le jugement juste aux condamnés afin de réduire le taux des opprimés. هاد لي جوج هادو كياخذوا واحد الوقت considérable pour donner le jugement juste باش يعطيو واحد الحكم يعني اللي في بلاصتو لو كونداني المتهم هكا اون ريدوي afin de réduire كنقصوا من النسبه نتاع لي زوبريمي نتاع المظلومين الناس المظلومين. également notre religion islamique يعني الديانه الاسلاميه ديالنا كتحث على sur la réflexion كتحث على التفكير avant toute opération قبل ما نديرو شي عمليه pour ne pas regretter nos actes باش ما ندموش على الافعال اللي كنديرهم parce que le regret ne sert à rien parce que الندم ديك الساعه ما كينفع في والو. فوالا دونك هذا السوجي هذا اللي شفناه دابا السوجي رقم 3 السوجي عنده علاقه بلا ريفليكسيون يعني واش خصنا نفكروا قبل ما نديروا شي حدث ولا خصنا نديروا الحدث بلا ما نفكروا في لي كونسيكونس. فوالا فوتو السوجي numéro 4. Certains pensent que Antigone doit renoncer à son projet d'enterrement. البعض كيقول بان أنتيغون خصها تراجع القرار ديالها نتاع الدفن. D'autres le considèrent comme un devoir familial. البعض الآخر كيعتبروه كواجب عائلي. دونك هنا عندنا آراء مختلفة. هنا نقدروا نستعملوا لو بلان دياليكتيك. نمشيو نشوفوا لي زارغيومون. دائما نفس الجمله اللي بغيتو تعاودوها pour défendre leur point de vue les adjuvants affirment que وللدفاع عن رايهم الشخصي المؤيدين كيأكدوا ان l'idée d'Antigone ainsi que son projet الفكره نتاع أنتيغون والمشروع ديالها sont de l'ordre de l'impossible et de la fantaisie. يعني هادو واحد جوج ديال الاشياء اللي امبوسيبل يداروا وكي يعني خياليه يعني impossible à faire. علاش vu que le fait de transgresser la loi car اننا الى تمردنا على la loi du roi الى تمردنا على الحكم تاع le roi et en lui-même une sorte de suicide هو في حد ذاته واحد النوع نتاع الانتحار et une prise de risque يعني هو واحد يعني كنجازفوا بالحياه ديالنا. de surcroît on ne peut pas risquer notre vie pour une personne qui ne mérite pas de sacrifice. علاش دونك هنا كيقولك بان ما نقدروش نريسكيو الحياه ديالنا نجازفوا الحياه ديالنا نضحيو بالحياه ديالنا على واحد الشخص pour une personne qui ne mérite pas على واحد الشخص اللي ما كيستحقش تضحيه. هنا كنهضروا على هذوك كنهضروا على بولينيس اللي هو راكم عاقلين في داك الفاس فاس نتاع أنتيغون مع كريون ملي كشف لها الحقيقه نتاع خوتها بجوج بان اي سون دي تريتر. دونك يعني كي هنا ما يستحقش بولينيس ان أنتيغون تضحي بالحياه ديالها من اجل car ces deux frères sont des traîtres. voilà كما قلنا les deux frères ils sont des traîtres خونه. tout de même Antigone n'est pas le seul membre de la famille royale. يعني أنتيغون راه ماشي هي الوحيده اللي كاينه في ديك العائله حتى les autres aussi doivent participer à ce projet ou simplement être d'accord avec. أنتيغون ماشي هي الوحيده في العائله كاينين وحدين اخرين كاينه اختها كاينه بزاف يعني الاعضاء نتاعها كاينه لا نوغيس كاين كريون حتى هو راه من العائله حتى هما او موان خصهم يعني يشاركوا بارتيسيبي في هذا المشروع ولا او موان يكونوا متفقين معاه. فوالا دونك شوفوا لي زوبوزون ديال هادشي المعارضين ديال هاد لي زوبوزون بونس ديفيرامون يعني كيفكروا بطريقه مختلفه car ils voient que لانهم كيشوفوا بان
Son projet, le projet d'Antigone, relève de l'ordre du devoir, هو واحد الواجب وشي حاجة ضرورية, et de la nécessité. C'est pourquoi elle doit protéger son frère mort ou vivant. خصها تحميه خوها ميت ولا حي, car le même sang coule dans leurs veines. علاش خصها تحميه؟ لحقاش راه نفس الدم كيتمشى في العروق ديالهم. De surplus, un cadavre doit être enterré pour qu'il repose en paix. هذا c'est un argument par la norme. شي حاجه لوجيك. لا لوجيك كتقول بان un cadavre خصو يتدفن. علاش؟ باش يرتاح بسلام. Ainsi, l'enterrement, الدفن, est un devoir humain. هو واحد الواجب إنساني تجاه الإنسان. plus qu'il est familial. يعني ماشي يعني لا شي واحد من العائلة ديالي ندفنو ولا شي واحد آخر لا. هذا واجب إنسان تجاه جميع البشر. car cet acte, هذا l'acte نتاع l'enterrement, exprime le respect à l'être humain. كيعبر على الاحترام لهذا الإنسان هذا وكيرد له et lui rend sa dignité وكيرد له الكرامة ديالو. En plus, Antigone ou un autre personnage, tout le monde peut faire la même chose qu'elle. يعني أنتيغون ولا شي واحد آخر راه كلشي غادي يبغي يدير هذا التصرف اللي بغات دير أنتيغون أنها تدفن خوها. Ce qui fait que son acte est logiquement justifié. أن التصرف ديالها راه منطقي. alors هنايا على كنهضروا في هذا الموضوع اللي شفنا دابا كنهضروا على لو بروجي ديال أنتيغون. Foutons le sujet 5. Certains jeunes pensent qu'il est inutile d'écouter les conseils des grands. هنايا راح بدينا كندخلوا في لو تيم تاع لي جون و لو conflit de génération, يعني ما بين les jeunes et les grands. Voilà, بالضبط. Rédigez un texte argumentatif dans lequel vous exprimez votre point de vue en parlant du conflit de génération. Voilà الموضوع اللي كنهضروا عليه هنايا هو أنا داك لي جون, العلاقة ما بين les jeunes و les grands. Alors نشوفوا les arguments. Pour ne pas laisser ce sujet sous les ombres de l'oubli, يعني باش ما نخليوش هذا الموضوع هذا معلق وما نعطيوهش قيمة لهذا الموضوع هذا اللي كنناقشوه, les adjuvants affirment que المؤيدين كيأكدوا أن دونك هذه العبارة هذه تقدروا تبدلوا بها البرودكسيون كريت ديالكم. كيأكدوا أن aujourd'hui que les jeunes d'aujourd'hui ne peuvent pas écouter les générations précédentes. ما يقدروش يسمعوا الأجيال السابقة. علاش؟ car le monde a évolué. لحقاش العالم راه تطور. et donc la pensée, التفكير, طريقة تاع التفكير, et les opinions ont changé aussi. حتى هما تبدلوا. مادام تبدلت لنا لا جينيراسيون حتى الطريقة تاع التفكير حتى هي تبدلات. De plus, aux yeux de leurs parents, يعني في عينين الآباء, les enfants ont besoin de soins. يعني محتاجين العناية ومحتاجين les conseils ومحتاجين التوجيهات. quel que soit leur âge. كما كانت يعني كما بغاو يكون هاد الدري هذا كبير ولا صغير, بالنسبة لوالديه كيبان مازال عاد يعني شحال ما كبر مازال كيبقى صغير في عينين والديه. يعني واحد الشخص اللي مازال كيبغي يحتاج العناية, يحتاج نصائح, يحتاج توجيهات, واخا يكون كبير وعنده تجربة. quel que soit leur expérience, كما كانت التجربة ديالو كيبقى دايما في عينين الأبوين ديالو, دايما خصو الدعم. de même, il y a souvent des grands, كاين في غالب الأحيان تلقاو des grands qui ne savent pas comment communiquer. ما كيعرفوش يتواصلوا, ما كيعرفوش ينصحوا conseiller, ما كيعرفوش يدiscuter, يناقشوا ولا convaincre un jeune d'une manière délicate. كيعرفوش يتعاملوا مع شي شباب هكا باش يقنعوا بواحد الطريقة مزيان. et ils considèrent l'entêtement des jeunes comme un défi. وكيعتبروا يعني العناد نتاع هاد لي جون بحال شي تحدي ليهم. c'est pour cela ils agissent agressivement.
لهذا فان لي غران كي الاجيس يعني كيقوموا بواحد رد الفعل اغريسيف يعني تاع العنف. Puis la différence d'âge يعني الفرق في l'âge est suffisante pour que quiconque dise que les enfants ne devraient pas entendre les adultes. راه غير الفرق في l'âge غير هذا بوحدو كافي انه يقول لك كيبين بان لي زونفون خصهم يسمعوا les adultes parce que leurs mots sont triviaux et inacceptables. لقاش الكلمات نتاع هاد لي جان نتاع دابا الكلمات ديالهم نتاع الشارع وشي كلمات ما مقبولينش. Et l'exemple le plus significatif est celui d'Antigone. يعني احسن exemple نقدروا ناخذوه هو نتاع Antigone qui refuse d'obéir à l'ordre de Créon. اللي رفضت انها تخضع القرار نتاع كريون. et elle insiste يعني كتركز بزاف على le fait d'accomplir انها تكمل son devoir qui est l'enterrement du cadavre de Polynice. كتركز بزاف يعني راسها قاصح بغات ضروري خصها تكمل داك البروجي ديالها انها تدفن خوها. الو نشوفوا الاخرين شنو كيقول. or les opposants voient les opposants كيشوفوا بان لو conflit de génération كيشوفوه بطريقه مختلفه. يعني تقدروا تختموا هذه العباره هذه نكتبوا هذا اور لي زوبوزون فوا ونكتبوا هنايا في هذا لي كونفليت جينيراسيون شي سوجي عندكم مثلا différemment car la religion islamique nous incite à suivre les conseils des parents. لحقاش الديانه الاسلاميه كتحث علينا اننا نسمعوا النصائح نتاع الاباء ديالنا. علاش؟ car ils ont de l'expérience dans la vie, ils connaissent nos intérêts. شنو كنقصدوا بها؟ بان الكبار عندهم تجربه في الحياه وكيعرفوا يعني كيعرفوا المصلحه ديالنا. en plus les grands avaient d'énormes expériences dans la vie. la même chose نفس تقريبا الارغيومون بان لي غران عندهم واحد التجربه كبيره في الحياه. بحالاش؟ ils savent comment gérer les situations كيعرفوا كيفاش يدبروا تدبير ديال المواقف et comment faire les choses كيعرفوا كيفاش يديروا الحوايج. c'est pour cela il faut prendre les grands. لهذا يجب خصنا ناخذوا الكبار comme un exemple خصنا ناخذوهم كقدوه كمثل et prendre conscience de ce qu'ils disent وخصنا ناخذوا بعين الاعتبار شنو كيقول. c'est le cas du prophète Joseph Youssef qui a obéi au conseil de son père Yacoub اللي سمع الهضره نتاع الاب ديالو يعقوب qu'il s'agit de ne pas raconter son rêve à ses frères. لحقاش الاب ديالو يعقوب كان وصاه قال له ما تحكيش القصه ديالك ولا داك الحلم اللي حلمتيه الاخوه ديالك. علاش؟ puisqu'ils sont envieux لحقاش غادي يغيروا منه. فوالا دونك هنا يوسف يعني بالحكمه ديالو سمع الهضره نتاع باه لحقاش باه عارف يعني الاب ديالو يعني كبير عليه وعنده تجربه وعارف باللي راه الا حكى الحلم ديالو الاخرين غادي يقتلوه. de surplus nous pouvons faire des erreurs ce qui sera utile de les écouter pour ne pas tomber dans les mêmes erreurs. يعني حنا كدي جون هكا صغار نقدروا نديروا اخطاء دونك يعني من الضروري يعني يوتيل من حاجه اللي مزيانه اننا نسمعوا لي غران pour ne pas tomber dans les mêmes erreurs باش ما نعاودوش نطيحوا في نفس الاخطاء. en outre les enfants doivent écouter les conseils de leurs parents. الاطفال خصهم يسمعوا النصائح نتاع الاباء ديالهم. علاش؟ car ils les dépassent beaucoup au niveau de la connaissance de la vie. لحقاش كيفايتينهم بزاف في المعرفه نتاع الحياه وفي العلاقات الاجتماعيه وفي لي ريلاسيون سوسيال. فوالا دونك هذا الموضوع هذا داخل في لو تيم ديال لو كونفلي دو جينيراسيون العلاقه ما بين لي جون و لي غران. فوتو السوجي اخر. Créon croit que son devoir est de laisser le cadavre de Polynice sans enterrement. Créon croit que son devoir est de laisser le cadavre de Polynice sans enterrement. À l'encontre, Antigone veut rendre des funérailles dignes d'un héros à son frère. Êtes-vous pour ou contre
crayon. Bien. Alors, crayon هنا كيقول بأن خصنا كخوا بلي خصنا من الواجب أننا نخليو لو كادافر دو بولينيس سون انترمون، نخليوه بلا ما ندفنوه. ولكن عكس ذلك أنتيغون بغات تدفن، يعني بغات تدفن الأخ ديالها، لحقاش فين غايدين يعني تدفن الأخ ديالها باسكو سي ان هيرو، تعطيه واحد يعني واحد المراسم تاع الدفن تاع ان هيرو تاع شي بطل. êtes-vous pour Antigone ou pour Créon؟ فوالا هنايا نقدروا نستعملوا هنا لو بلون، غير لو بلون سامبل. دونك يا اما اللي تدافع على أنتيغون يا اما تدافع على كريون. خلينا انا استعملت لو بلون دياليكتيك غير باش يكون عندكم لي زارغيومون. يعني هاد لا بارتي هادي نقدروا نستعملوها غير هادي بوحدها، نقدروا نديروا بها برودكسيون كريت كامله، نديروا انتروداكسيون ونديروا مون افي جو بونس كو نعطيو هاد انا مثلا انني كندعم لي زارغيومون تاع أنتيغون ونكتب هاد الشيء كامل ونعطي الخاتمه. فوالا راني درت لو بلون سامبل. ولا ندير هذاك الباراغراف الزوج اللي غادي نشوفو دابا وتسمى راني درت اون اوتر برودكسيون كريت. Tout comme Créon, ces adjuvants affirment que يعني بحال Créon les adjuvants كيأكدوا أن chaque peuple a droit à un roi réaliste. يعني المؤيدين تاع كريون كيقولوا بأن الشعب خصو يكون عنده واحد الملك واقعي، يعني كيفكر بالواقع، كي لي بيي سور تير، اللي يعني شي واحد اللي يقدر نعولوا عليه، كي لي بيي سور تير. ان روا كي سي ديستينغي لو جوست اي لانجوست، واحد الملك اللي كيعرف يفرق ما بين الخطأ والصحيح. Aussi, l'oncle d'Antigone tient à ce que sa loi s'applique, peu importe les conséquences. العم ديال أنتيغون اللي هو الروا يعني tient à ce que la loi يعني بأي طريقة بغى أن la loi أن الحكم ديالو يطبق peu importe، هنايا غادي نقولوها التي هذه peu importe les conséquences. Car il suggère que Polynice, même s'il appartient à la famille royale, est un citoyen comme les autres. Et en cas d'erreur, il sera exécuté équitablement. علاش بالنسبة ليه بولينيس واخا كينتمي للعائلة الملكية، راه في نفس الوقت ان سيتويان، مواطن بحال المواطنين الاخرين. et en cas d'erreur ولا دار شي غلط il sera exécuté équitablement، غادي يتعدم équitablement يعني بحق بحال الاخرين. De même, il voit que la royauté et la gouvernance يعني أن الحكامة والرقابة الحكم sont des choses nobles، واحد الأشياء نبيلة. Il est impossible de perturber l'ordre établi، يعني impossible أننا نشوشوا l'ordre يعني النظام اللي كاين في البلاد. Sinon, le pays devient un lieu chaotique, régi par la loi de celui qui ose enfreindre les règles. Alors شنو كنقصد بها هنايا؟ يعني امبوسيبل اننا نديرونجيو لوردر النظام اللي كاين في البلاد، وإلا ديرونجينا هذا النظام هذا غادي نوليو كنعيشوا في واحد البلاد كاوتيك، مربجه مرونه، اللي كيحكم فيها القانون ديال ان يعني الاقوى هو اللي غادي يعيش، اقوى اللي كيقدر يتغلب على لي ريغل ولا اللي كيقدر يتجاوز لي ريغل هو اللي يقدر يحكم. De telle manière, Créon veut se montrer un homme impassible. Créon علاش دار هذا الشيء كامل؟ بغى يبين راسو بانه واحد الشخص بدون شفقه، مي كي ريزون اي ريفليشي، ولكن هو واحد الشخص اللي كيفكر مزيان. دابا نشوفوا من الجهه تاع أنتيغون. Cependant, Antigone ainsi que les opposants de la première pensée déclarent que أنتيغون واللي معاها والمعارضين ديال الفكره الاولى اللي شفناها نتاع كريون كيقولوا بان le devoir familial est le premier devoir que rencontrent les gens. يعني الواجب تجاه العائله هو الواجب الاول اللي كيتلقاو معه الناس، هو الواجب الاول اللي خصنا ناخذوه بعين الاعتبار. علاش؟
parce que c'est un lien solide واحد الرابط قوي car on ne peut pas avoir ou perdre un frère tous les jours لحقاش ما يمكنش راه حنا كل نهار غادي يمشي لي خويا ولا يزيد لي خويا في نهار ما يمكنش. C'est une aubaine divine qu'il faut bien protéger يعني واحد النعمة إلهية اللي خصنا نحافظوا عليها. De surplus selon la princesse بالنسبة لا princesse في بلاصة ما نعاودو نقولوا أنتيغون عوضناها بلا princesse لحقاش هي راه أميرة. La loi naturelle et la loi divine sont les extrêmes lois qu'on peut rencontrer. يعني القانون الطبيعي والقانون الإلهي هما القوانين الكبار اللي كاينين في الحياة. Autrement dit, la famille et les liens qui lient ces différents rangs de la famille et notre relation avec Dieu sont supérieurs à n'importe quelle autre loi humaine. يعني العلاقات اللي كتربطنا ما بين les liens qui lient ces différents rangs يعني اللي كتربط الافراد نتاع العائله ديالنا والعلاقه ديالنا ما بين الاله هما علاقات سوبيريور اعلى يعني احسن حاجه كاينه هي العلاقه ما بين العائله والعلاقه ما بين الاله ما كيهمناش مثلا شي قانون انساني ولا. C'est pour cela il faut enterrer les morts هذا يجب يعني خصنا ندفنوا les morts afin qu'ils trouvent le repos باش يلقاو الراحه. Sans oublier que ce conflit entre les deux بلا ما نساو بان هذا الشجار ما بين les deux ما بين ce conflit entre les deux Antigone et Créon a coûté plus cher que l'enterrement يعني خلصوا غالي اكثر من الدفن اكثر من هذه القصه نتاع الدفن. علاش؟ لحقاش l'histoire se termine par une triple tragédie. القصه كملت لنا بواحد المأساة يعني ثلاثه نتاع النهايه يعني une tragédie triple يعني 3 fois. La mort de l'Antigone ou ديال Aimon ديال Eurydice واش اخر et le suicide mental de Créon الانتحار النفسي ديال Créon. Voilà. Donc هذا السوجي هذا يعني واش انت مع القرار ديال أنتيغون ولا نتاع Créon. Sujet 7. Nombreux sont les gens qui considèrent Antigone comme une personne têtue et anormale, contrairement à sa sœur Ismène qui est une fille qui aime la vie. هذا الموضوع هذا هنايا كنحاول نقارنوا ما بين أنتيغون وما بين اختها إسمène. بعض كيعتبر أنتيغون هي واحد الشخص تيتو وغير طبيعيه ولكن بعض الاخر كيتعجبوا إسمène. لوغ السؤال اللي مطروح هنايا لوكيل دو سي دو بيرسوناج اتيري فوتر اتونسيون شكون فيهم اللي عجبتكم يعني انا كنختار هنا حتى هنا نقدروا نستعملوا لو بلان سامبل يعني الدافع على أنتيغون ولا الدافع على إسمène وتعطي لي زارغيوم. Pour soutenir leur conviction وللدفاع عن القناعه ديالهم les adjuvants affirment que مؤيدين كيأكدوا أن Antigone est la meilleure personne qu'il faut prendre comme exemple dans cette vie. Antigone هي أحسن شخص اللي نقدروا ناخذوه كمثال في الحياة ديالنا. علاش؟ car il a fait preuve de responsabilité envers son frère. لحقاش ظهرت على حس نتاع المسؤولية تجاه الأخ ديالها. وأيضا il est courageuse شجاعة en défiant les ordres du roi. علاش؟ لحقاش تحدات الأوامر نتاع الملك. Il a préféré mourir avec son principe que de vivre lâche. اختارت أنها تموت مع son principe مع المبدأ ديالها على أنها تعيش جبانة. De surplus, sa conception du bonheur يعني الطريقة ديالها كيفاش كتشوف لو بونور مختلفة على الطريقة باش كيشوفوها لي زوتر et différente de celle des autres. علاش؟ car son bonheur est de réaliser ses désirs. le bonheur بالنسبة لها هو تحقق الرغبات ديالها et ses devoirs تحقق الواجبات ديالها peu importe les conséquences ما كيهمش النتائج. tout de même
malgré qu'elle soit détestée de tout. يعني واخا راهم يعني كارهينها كاملين vu son mauvais caractère يعني كيكرهوها علاش عندها واحد الكاركتير خايب واحد الصفات ديالها خايبين فيها شي صفات خايبين. il a choisi de sacrifier sa vie et de punir la conscience des autres après sa mort. alors شنو دارت؟ قررت انها تضحي بالحياه ديالها وانها تعاقب الاخرين وبالضبط تعاقب الضمير ديال الاخرين من مور الموت ديالها. شوفوا لي زوبوزون اللي كيفضلوا إسمان على أنتيغون. En revanche, Ismène est préféré par une autre catégorie de gens. Ismène شحال من واحد كيفضلها بزاف نتاع الناس كيفضلوا أنتيغون. علاش؟ il la considère comme une fille raisonnable. كيعتبرها واحد البنت يعني ناضجة في مخها ساج حكيمة كتفكر. il a choisi de vivre son bonheur en paix. قررت أنها تعيش السعادة ديالها بسلام. de plus il a préféré ne pas sacrifier sa vie. قررت أنها ما تضحيش بالحياة ديالها car elle est la sœur aînée et qui réfléchit. لحقاش هي واحد الأخت كبيرة وكتفكر مزيان. au lieu de transgresser la loi du roi بلاص انها تحدى الحكم تاع لو روا قررت انها تعيش الحياه ديالها وتفكر مزيان. autrement dit il a bien compris la décision de Créon. يعني هي راها فاهمه مزيان القرار فاهمه كريون مزيان. راه كانت قالتها في واحد ليكستري جو كومبرون ان بو نوتر اونكل. راه كنفهم شويه راني حاسه شويه بكريون. qu'il faut donner un exemple aux autres. Voilà, il y a فهمه بلي راه Créon c'est un roi اللي خصو يعطي un exemple les autres et ainsi établir l'ordre dans de Thèbes. يعني باش يولي عندنا واحد النظام مزيان في Thèbes. en effet elle est belle. يعني الا جينا نشوفوا عاوتاني لو كوتي فيزيك غادي نشوفوا بان اسمان elle est belle. elle a le goût du bonheur. يعني عندها باغيه تعيش في فرح وسعاده. عندها le goût de la vie, de la danse, de la musique. يعني عايش الحياة ديالها عايش الحياة مزيان. donc ses préférences sont différentes et uniques. يعني داكشي اللي كتبغيه الميولات ديالها مختلفين يعني فريدة من نوعها. or elle n'est pas sérieuse et pondérée. ولكن الحاجة اللي فيها خايبة انها هي ماشي سيريوز ماشي جدية ماشي بونديري. يعني ماشي ما كتوقفش على واحد الهضرة واحدة. يعني ما كتاخذش غير واحد الهضره واحده وتطبقها. علاش؟ كار إلا شونجي دافي بدلات الراي ديالها فاس ا سون اونكل كريون. لحقاش في الاول كانت قالت الانتيغون انا ما غاديش نتفق معك في هذا الراي ومن بعد عاوتاني بدلات الراي ديالها. الو فوتو دونك هذا السوجي اللي شفناه دابا بحال نقول واحد لا كومباريزون اونتر اسمان و انتيغون. Photo sujet numéro 8. Faut-il, à votre avis, accorder une grande liberté aux jeunes ou au contraire doit-on la limiter? هنا يعاودني دائما احنا كنهضروا على نفس لو تيم اللي هو لي جون ou bien la jeunesse. واش خصنا نعطيو واحد الحريه كبيره لي جون ولا خصنا نحدوها؟ الو غادي نشوفوا لي زارغيمون تاع شاك كوتي. pour soutenir leurs convictions يعني باش يدافعوا على القناعه ديالهم les adjuvants affirment que المؤيدين كيأكدوا انه من الواجب il faut accorder plus de liberté aux jeunes. خصنا نعطيو حريه كبيره للشباب. علاش؟ car elle est une condition indispensable. يعني ان هذه الحريه هي واحد الشرط indispensable فيتال ضروري. علاش؟ pour exciter et motiver leur créativité. باش يعني نقول موتيفي وندعموا ولا نهيجوا لا كرياتيفيتي فيهم. يعني شي واحد يعني كرياتيفيتي ابداع.
يعني باش نخليهم يبدعوا، نعطيهم الحريه باش يقدروا يبدعوا. tout de même quand le jeune ressent de la liberté ملي شي شاب مثلا كيحس بالحريه il peut automatiquement avoir confiance en lui-même. يعني الا شي شاب حس بالحريه اوتوماتيكمون بطريقه مباشره غادي تكون عنده الثقه في راسو et devenir responsable au futur. وهذا اللي يخليه انه يحس يولي مسؤول مستقبلا. car tout simplement les jeunes d'aujourd'hui sont les hommes de demain. حقاش الشباب نتاع هذا النهار هما الرجال اللي نعتمدوا عليهم غدا ان شاء الله. de surplus l'être humain يعني الانسان البشر est né libre تزاد حر. il est illogique de restreindre sa liberté comme un esclave. يعني من غير منطقي اننا نحدوا من الحريه ديالو بحال شي عبد. c'est le cas des enfants qui deviennent souvent victimes d'intimidation. خير دليل هو الاطفال اللي كيوليو عرضه للتمرد، يعني اللي كيحقروا عليهم الدراري. alors نشوفوا لي زوبوزون، يعني لي زوبوزون غادي يقولوا بان ما خصناش نعطيو الحريه les jeunes. Cependant, les opposants pensent autrement car ils affirment que شنو هما les arguments ديالهم que le fait de donner une liberté totale aux jeunes est une mauvaise idée. أننا نعطيو حرية كبيرة توتال كاملة لي جون هي واحد فكرة خايبة. علاش؟ car une grande liberté واحد الحرية كبيرة peut conduire le jeune à s'adonner à la drogue. تقدر تخلي هاد الشاب هذا يتعاطى لا دروغ ولا اوطاباجيزم التدخين ولا لا بروستيتيسيون يعني الدعارة. دونك هادو حوايج نيجاتيف. de surplus il faut protéger les jeunes. خصنا نحميوهم. علاش؟ car ils ne sont pas assez mûrs. ils ne sont pas يعني ما راهمش ناضجين بزاف كما يجب comme il faut. ils n'arrivent pas à distinguer le bon du mauvais. مازال ما كيقدروش يفرقوا ما بين الحاجه الزوينه والحاجه الخايبه. tout de même la liberté absolue يعني الحريه المطلقه peut entraîner l'anarchie. تقدر تسبب لنا الفوضى. à titre d'exemple بحالاش Antigone qui jouit d'une liberté totale اللي كتمتع بواحد الحريه مطلقه شنو خلانا chose qui l'a poussé à enfreindre les ordres du roi. هادشي خلاها مادام عندها الحريه وما كاينش اللي كيهضر معاها هادشي خلاها انها ما تحترمش القوانين لي زوردغ نتاع لو روا. وشنو وقع لها في التالي؟ انسي موغيغ اندينومون، مات واحد الموتة خايبه يعني بدون كرامه. دونك فوالا هذا السوجي ديال واش نعطيو الحريه لي جون ولا لا. يعني لو تيم رحنا في لي جون ولا لا جونيس. alors نشوفوا سوجي 9. Aimant s'oppose à son père et lui crache au visage. Aimant يعني تناقض مع باه ودفل في وجهه. Donnez-vous raison aux enfants qui agissent violemment avec violence à l'égard de leurs parents. هذا امتحان، هذا السوجي هذا كان في الامتحان تاع 2017 وتاع 2017 في الجهه الشرقيه عطاوهم هذا السوجي هذا. دونك هذا السوجي شنو هو؟ دائما رحنا في علاقه نتاع لي جون مع الاباء ديالهم. واش الاباء واش كتعطي الحق الاطفال اللي كيتعاملوا بطريقه عنيفه مع الاباء ديالهم. يعني هنا العنف ضد الاباء ماشي ضد الابناء. دونك غادي نشوفوا les arguments pour ne pas agir sans bonne cause. يعني باش ما نديروش تصرف بدون اسباب. تصرفوا ولا نهضروا بدون سبب. pour ne pas agir sans bonne cause les adjuvants pensent que هذه العباره هذه حتى هي مزيانه تقدروا تحافظوا عليها تقدروا ديروها في الاخر في لا فراز اللي تبداو بها les adjuvants. pour ne pas agir sans bonne cause les adjuvants pensent que être jeune c'est une occasion inratable. يعني تكون شاب هي واحد الفرصه ما خصناش نراطيوها. يعني ما خصناش نزقلوها كما كنقولوا بالدارجه. pour essayer le tout et le rien. بالنسبه للشباب هي بالنسبه لي جون هذه الفتره تاع الشباب هي واحد الفرصه اللي خصنا نجربوا فيها كلشي.
le tout et le rien, كل شيء والمزيان والخايب. Mais des fois certains touchent l'extrémité ولكن شي وحدين كيتوشيو l'extrémité كيوصلوا للحدود en commettant des actes excessifs envers leurs parents. يعني انهم كيقوموا بواحد التصرفات مبالغ يعني خايبه مبالغ فيها تجاه الاباء ديالهم بحالاش كوم دي انسولت كيعايروا والديهم دي جيفل كيضربوا والديهم ولا دي تاب ضرب يعني العنف الجسدي ولا العنف لي انسولت عنف لفظي. Et l'exemple le plus significatif est celui d'aimant. احسن مثال نقدروا نقولوا ندلوا به هنا هو المثال نتاع ايمون اللي كي اوزي كراشي او فيزاج دو كريون اللي تفل في الوجه ديال باه. علاش؟ car ce dernier n'a pas sauvé sa fiancée Antigone. علاش؟ لحقاش كريون ما نقدلوش الخطيبه ديالو انتيغون. Antigone مالها condamnée à mort suite à sa transgression de l'édit royal. علاش؟ لحقاش حكم عليها بالموت نسبة لهذاك التمرد اللي دارته يعني القانون تاع القانون الملكي ولا القانون الملكي اللي وضعوا كريون. Aussi les adolescents peuvent se comporter durement يعني المراهقين يقدروا يتعاملوا بطريقة خشنة dans le but d'obtenir un bien ou un service tant désiré. يعني المراهقين يقدروا يتعاملوا باي طريقه كما كانت خشينه ولا كما بغات تكون في الهدف ديال انهم يحصلوا على واحد الحاجه اللي كيبغيوها بزاف طون ديزيري كيبغيوها بزاف. سي ليكزامبل مثلا دو لاشا دان تيليفون بورتابل كي كوت شار. مثلا شي مراهق بغى يشري شي تليفون بورتابل يقدر يدير اي حاجه يديرها. De même, les médias nous transmettent une image erronée entre le fils, le père ou la mère. يعني حتى وسائل الإعلام حتى هي عندها واحد الدور كبير أنها كتحاول ما أمكن توصل لنا واحد الصورة خاطئة في العلاقة ما بين الطفل والأب ديالو ولا الأم ديالو. يعني شي خطرات كنشوف تفرجوا في شي أفلام ولا كتلقى مثلا الابن كيضرب ويضرب الأب ديالو ولا يضرب أمه. يعني هنا الإعلام كيحاول يوصلنا واحد الصورة خايبة وحنا هنايا المراهقين كيحاولوا شنو كيديروا إلى فات ديميتي يعني كيحاولوا يقلدوا هادشي اللي كيشوفوا في التلفازة sans se rendre compte des spécificités de chaque famille peut causer la discorde. يعني بلا ما ياخذوا بالاعتبار بأن الاختلاف في العائلات هادشي راه يقدر يسبب لنا مشاكل. Alors les opposants. Or, ces arguments ne sont que des prétextes. ولكن هاد الحجج هادو غير هضره خاويه نقدروا نقولوا غير حجه غير هضره خاويه وصافي prétexte pour couvrir les mauvaises يعني بحال نقولوا دي prétextes بحال شي ستار شي حجه باش نخبيو les mauvaises mœurs des jeunes d'aujourd'hui باش نخبيو يعني تصرفات الخايبه نتاع الشباب نتاع دابا. علاش؟ لهذا لي زوبوزون كيقولوا بان peu importe son âge كيما بغاو يكون لاج ديالو enfant adolescent jeune adulte vieux il doit respecter ses parents. كيما بغاو يكون هذا النوع ديالو طفل مراهق شاب بالغ شيباني خصو يحترم الاباء ديالو. علاش؟ car la religion islamique la religion ديالنا est très stricte à ce sujet. يعني صارمة في هذا الموضوع هذا. Il nous ordonne d'être obéissants. يعني كتأردن كتطلب منا كتأمرنا أننا نكونوا يعني نرضيو الوالدين ديالنا. Et ne pas les blesser. وما خصناش نبليسيو نجرحوهم même avec une parole révoltante. واخا بواحد الهضرة يعني متمردة هكا تزعف. De surplus, la société dans laquelle nous vivons المجتمع اللي كنعيشوا فيه nous impose quelques normes sociales كيفرض علينا بعض قوانين اجتماعيه considérées moralement acceptables اللي هي يعني مقبوله ولا inacceptable dans notre culture. المجتمع ديالنا كيفرض علينا شي حوايج يقدر تكون مقبوله يقدر ما تكون مقبولاش في الثقافه ديالنا. De plus, il faut croire que les parents
خصنا نعرفوا بلي أنا les parents sont une encyclopédie vivante. هما واحد الموسوعة حية. كيفاش شنو كتقصدوا بموسوعة حية؟ يعني كيعطونا يعني راهم عندهم نصائح وعندهم تجربة دائما ils nous conseillent avec sagesse. كينصحونا بواحد الحكمة. agis avec mesure. كيديروا des actions كيقوموا بأفعال ولكن معبورة. et ordonne avec expérience. وكيعطيو الأوامر عن تجربة. ainsi un jeune obéissant واحد الشاب اللي كيسمع الهضره باش كيحس il ressent de la tranquillité morale كيحس بواحد الراحه نفسيه علاش car la désobéissance يعني عدم الرضا نتاع الوالدين est une désolation puisque les scientifiques بينوا بان la satisfaction يعني الرضا ولا la complaisance des parents est une antidote بحال شي لقاح يعني الى والديك رضاو عليك بحال الا راك داير شي لقاح نتاع الالام اللي كتعاني منهم دونت سوف خلام اللي كيعاني بهم الروح فوالا. دونك هنا الموضوع اللي شفناه هو يعني العلاقه تاع لي جون مع الاباء ديالهم دائما راح نعرف لي جون. Alors sujet 10 le thème تاع هو نتاع لي جون. Aujourd'hui les jeunes veulent réussir et devenir riches sans fournir le moindre effort. Partagez-vous ce point de vue. Quelqu'un s'est dit ben les jeunes بغاو يوليو لاباس يديروا لاباس بلا حتى شي مجهود. هذا ما دابا تقولوا لي بان هذا الموضوع هذا راه ما عندوش علاقه بأونتيغون سي عنده علاقه. راه هنا بلي جون لي جون اللي ما كيديروا والو كيبغيو كلشي واجد بحال أونتيغون. Alors نبديو l'introduction. Pour débattre, pardon, ma introduction, et développement, il faut les arguments. Pour débattre ce sujet, les adjuvants affirment que les jeunes d'aujourd'hui veulent réussir sans peine. Car ils ont l'habitude de se comporter ainsi au sein de la maison. Se comporter داخل المنزل يعني ملي كانوا صغار هما موالفين دائما يعتمدوا على والديهم. À vrai dire ils sont irresponsables même envers leurs parents. يعني هاد لي جون هادو ils sont irresponsables غير مسؤولين حتى تجاه الآباء ديالهم. De plus ils croient que les stars et les joueurs, les acteurs et les chanteurs deviennent riches sans effort sans travail. كيسحب لهم بان هذوك النجوم ودوك اللعابه الكره ودوك الممثلين والمغنيين كيوليو اغنياء بلا ما يديروا حتى شي مجهود بلا ما يخدموا. ولكن هذه الفكره خاطئه. c'est pourquoi ils veulent toujours les imiter كيبغوا دائما يقلدوهم. en plus les jeunes d'aujourd'hui sont feignants فنيانين علاش car ils veulent tout avoir facilement كيبغوا السهله دائما يبغوا السهل. Ils ne pensent pas au futur. كيفكروش المستقبل mais فاش كيفكروا juste à vivre le moment peu importe comment. كيفكروا فقط يعيشوا ديك اللحظه اللي كيعيشوها دابا كيما بغات تكون الطريق. alors المعارضين ديالهم كيقولوا toutefois ces avis هاد الافكار هادي ولا هاد الاراء ont été rejetés par les opposants. هاد الاراء هادو اللي شفناهم تم الرفض ديالها من طرف المعارضين اللي كيقولوا بان les jeunes sont l'exemple هما المثل et le soutien de la société هما داك السند اللي كتعول عليه المجتمع. car ils sont responsables envers eux-mêmes et envers les autres لحقاش هما مسؤولين تجاه نفسهم وتجاه الآخرين. prenons l'exemple des jeunes joueurs. ناخذ غير l'exemple كاين دي joueurs كنلقاو مثلا حتى دي joueurs مغاربه مثلا اللي كيعاونوا الناس qui aide les gens au besoin كيديروا حملات مثلا كيعاونوا الناس اللي خاصهم شي حاجه. sans oublier que chaque jeune est conscient de la réussite et l'argent ne sont possibles que par le travail acharné et le sérieux. يعني بلا ما نساو بان les jeunes ils sont conscients que راهم واعيين بان la réussite et l'argent النجاح والفلوس ما كيجيو الا بلو ترافاي اشارني العمل الشاق والمجد والجد.
notamment le cas des élèves ناخذوا غير مثال نتاع التلامذ qui préparent jour et nuit اللي كي بريباريو الامتحانات بالنهار وبالليل pour avoir une bonne note à l'examen علاش باش يحصلوا بواحد النقطه زوينه في الامتحان. De surplus, les jeunes pensent à leurs parents qui font de leur mieux pour qu'ils soient à l'aise et vivent dans une vie meilleure que la leur. يعني كاين بعض الشباب اللي كيفكروا في الاباء ديالهم اللي كيتمناو لهم يعيشوا واحد الحياه زوينه ويعيشوا واحد الحياه احسن منهم. دونك فوالا الموضوع اللي شفناه موضوع عنده علاقه ما بين يعني الشارع عنده علاقه بلا جونيس لي جون. Alors photo 11, d'après le face-à-face entre Créon et Antigone, le mot bonheur ne se définit pas de la même façon. Alors هنايا le thème اللي غادي نشوفوه هو le thème تاع le bonheur. Le bonheur بالنسبه لأنتيغون و le bonheur بالنسبه لكريون. واش بحال نشوفوا les arguments. نشوفوا مثلا le bonheur pour défendre leur point de vue, les adjuvants affirment que la conception du bonheur d'Antigone بأن الطريقة اللي كتشوف بها أنتيغون لو بونور est la plus proche à la raison هي الطريقة القريبة للواقع يعني الواقعية عندها الصح car elle est faisable et vraisemblable يعني هي واحد لو بونور بالنسبة ليها واحد حاجة faisable واحد حاجة نقدروا نديروها واقعية. à vrai dire يعني نشرحوا شنو كنقصدوا بهاد faisable هي شنو بغات il ne veut que réaliser une tâche logique هي بغات غير تحقق واحد الامر واقعي ومنطقي اللي هو شنو enterrer son frère انها تدفن خوها car comme on dit souvent un cadavre doit être enterré علاش لحقاش كما كنقولوا دائما ولا لوجيك كتقول هادشي بان الجثه خصها تدفن. En outre, Antigone a un caractère différent des autres. Antigone عندها واحد الكاركتير عندها واحد الصفات مختلفين عن الناس الاخرين. علاش؟ Elle est entêtée, déterminée et rebelle. واحد عنيده وداكشي اللي كتبغي ديرو متمرد. C'est pourquoi son bonheur est différent. Le bonheur ديالها مختلف. مادام هي الشخصيه ديالها مختلفه حتى le bonheur عندها مختلف. Car sa vie est toute entière différente. الحياة ديالها كاملة مختلفة. Sans oublier que la proposition du roi لما نسوا بين الاقتراح نتاع الملك اللي هو de se marier et de vivre en bonheur لحقاش كريون قال لأنتيغون سير عيش الحياة ديالكم بونور. وشنو هاد لو بونور اللي كيقترح عليها انها تزوج ويكون عندها دي زونفون. بالنسبه لي هاد لا بروبوزيسيون اللي اقترح عليها كريون سي اون بروبوزيسيون ايلوجيك. علاش ناخذوا ليكزامبل مثلا تاع برونو ليكزامبل دي زيبو كي فيف اون في امير اون مارياج. كاينين دي ازواج كيعيشوا واحد الحياه مره في الزواج ديالهم يعني الزواج ما يقدرش يحقق لك لو بونور وفي الاخير كيوصلوا لو ديفورس et par conséquent ils se divorcent. يعني هاد لي زيبو كيوصلوا لو ديفورس. دونك هنا لو بونور اللي كيقولوا كريون ماشي لوجيك بالنسبه لأنتيغون. alors نشوفوا دابا لو بونور عند كريون. Les opposants pensent différemment car ils avancent que Créon est une personne sage et mature. واحد الشخص واحد الانسان واعي وناضج في عقله. Ses propos sont réfléchis. الافكار ديالو ولا الاقتراحات ديالو يعني réfléchis يعني كيفكر فيهم قبل ما يقولوا. C'est pour cela sa conception du bonheur est correcte. لهذا فان يعني التصور ديالو للبونور هو واحد التصور صحيح. De surplus, il a fait une définition philosophique au bonheur en disant que يعني باش كنبينوا بلي راه كريون يعني راه واحد الشخص ساج وواعي عطانا واحد التعريف نقدروا نقولوا عليه فلسفي بالنسبه للحياه. قلنا بان الحياه هو ان ليفر كون واحد الكتاب كنبغيوه pour signifier باش يبين بان لا في
a un début et une fin. يعني الكتاب حتى هو راه ملي كنقراوه عنده بدايه وعنده نهايه. دونك هنا بغى يبين لنا بان الحياه ولا لو بونور الحياه حتى هي راه عندها نهايه وبدايه ونهايه. دونك داكشي علاش خصنا نعيشوها اون بونور. Cela s'ajoute qu'Antigone peut vivre en bonheur avec son fiancé aimant. بالنسبه للكريون أنتيغون تقدر تعيش اون بونور مع son fiancé aimant au lieu de risquer sa vie pour son frère le traître et le révolté. يعني بلاص ما تجاس بالحياة ديالها من أجل خوها اللي هو خائن مثائر، تقدر تعيش الحياة ديالها بسعادة مع ايمون. De surcroît, il a la chance que Créon a essayé de lui sauver la vie. يعني راه كريون عندها الزهر أنتيغون بأن كريون كان حاول ينقذ لها الحياة ديالها باش تعيش واحد الحياة اون بونور. راكم عارفين كيفاش دابا بغى ينقذ الحياة ديالها. ملي اقترح عليها الحل انها هي تمشي ترجع لاشومبغ ديالها وانه هذوك لي 3 كاع غادي يحاول يقتلهم. Ainsi, pour lui, le bonheur réside dans la vie normale et dans l'amour de nos proches. بالنسبة ليه يعني لو بونور عند كريون هو تعيش واحد الحياة طبيعية. يعني كريون الأنتيغون كيقول لها خصك تعيش واحد الحياة طبيعية اللي هي تزوجي ويكون عندك لي زونفون وانك تبغي لي بروش ديالك، تبغي اللي قريب ليك كوم لامور دي بارون. دونك هذا هو التعريف نتاع كريون لو بونور. دونك هذا السوجي هذا شنو شفنا لو تيم نتاع لو بونور بالنسبة لكريون وبالنسبة لأنتيغون. Alors on fout tout le sujet 12. Certains jeunes sont trop attirés par la mode actuelle. Ils peuvent faire l'impossible pour apparaître à la mode. D'autres sont plutôt d'avis qu'elle est une perte de temps et d'argent. Alors تقولوا لي هذا السوجي هذا شنو علاقته بأنتيغون؟ دائما العلاقة اللي بينه وبين أنتيغون هي لا جونيس اللي يعني كياخذوا قرارات بحال لا جون، يعني اللي كياخذوا قرارات ماشي ديالهم، كيحاولوا غير ايميتيو الاخرين بحال أنتيغون. دونك مادام عندنا هنا لي جون يعني عندنا لو تيم تاع لا جونيس ولا لي جون كاين في أنتيغون. Alors نشوفوا les adjuvants شنو كيقول. Pour répondre à la tendance actuelle باش يجاوبوا على هاد الموضة الحالية. les adjuvants affirment que مؤيدين كيقولوا بأن la mode est un style de vie، واحد نوع من الحياة qui nous rend singulier et représente notre personnalité، كيخلينا كنبانو singulier يعني unique فريد من نوعك، تبان unique et représente notre personnalité qui représente كيبين الشخصية ديالنا. Aussi c'est une occasion pour ne pas tomber dans la monotonie et la vie routinière. يعني هاد لا مود هادي هي واحد لوكازيون اننا نبدلو داك لا مونوتوني نتاع لا في، ما نبقاوش عايشين في واحد نفس الحياة، نفس الروتين، نبدلو يعني الروتين بهاد لا مود. Et du coup il serait moins sombre et plus créative. يعني هاد الحياة غادي نعيشوها ما غاديش تبقى مظلمة، وإنما غادي تولي يكون فيها شوية ديال لا كرياتيفيتي، شوية ديال الإبداع. Également on peut être informé de nouveautés et de tout ce qui se passe et de profiter des changements permanents. يعني إلا كنا متبعين لا مود غادي نوليو نقدروا اننا نبقى نسمعوا دائما، يعني on peut être informé de nouveautés، دائما الصيحات الجديده يكونوا في خبارنا حنا. et de tout ce qui se passe et de profiter des changements، ودي نقدروا نستغلوا نبروفيتيو نستغلوا كاع التغييرات اللي كيكونوا في الحياه. sans oublier que lorsqu'on suit la mode، ملي كنتبعوا لا مود on devient important، كنوليو مهمين في الحياه، يعني كتولي عندك une valeur. et par conséquent les gens ne respectent et ne donnent une valeur. Voilà.
يعني الناس كيحترموك كيعطيوك قيمه. alors نشوفوا لي زوبوزون ديال هذا الراي هذا. لي زوبوزون مانيفيست لور ديزاكور. المؤيدين عبروا على الرفض ديالهم لهذا الشيء اللي شفناه قبل. علاش كيقولوا بان سويفغ لا مود est une affaire onéreuse. هذه القضيه خاويه يعني سوقها خاوي. Ce qui nous amène à se rappeler plusieurs versets coraniques qui nous interdisent le gaspillage de l'argent. فوالا كاين في القرآن يعني كاينين دي فيرسي كورانيك اللي كي يمنعوا علينا اننا نضيع الاسراف في الوقت، اسراف باردون في الفلوس. دونك يعني بالنسبه لهم هاد لا مود هادي واحد القضيه كتصرف فيها الفلوس بزاف. De même, comment peut-on suivre la mode si cette dernière est constamment changeable? كيفاش حنا نقدروا نتبعوا هاد لا مود وهي دائما كتبدل؟ يعني فيها ان غران طرافاي، انت دائما لا مود تبدل تبقى تابعها. De surcroît, ces tendances يعني هاد لي طوندونس هادو كيوقعوا دابا التغييرات هاد لا مود nous pousse كيدفعونا vers un suivisme aveugle، كيتبعونا لواحد التبعيه عمياء نقدروا نقول ليها. واحد لو سويفيزم aveugle هو لو كونسيبت بالعربيه نسيتو، يعني كتبع التقليد الاعمى. التقليد الأعمى qui nous pousse vers un suivisme aveugle sans reconnaître vainement nos préférences réelles. بلا ما نعرفوا شنو هما الحوايج اللي كنبغيوهم غيالمون، يعني الحوايج اللي كان لي بريفيرونس يعني الميولات ديالنا الحقيقيه كنوليو غير كنتبعوا صافي. Il ne faut pas oublier que les stars et les joueurs imités ما خصناش نساو بان هذوك لي جوار ودوك لي ستار اللي كنقلدوهم sont d'une religion différente que la nôtre، راهم من واحد الديانه مختلفه على ديالنا حنايا المسلمين. donc il faut prendre en considération ce facteur. donc خصنا هاد القضيه هذه نتاع انهم مختلفين فيه خصنا ناخذوها بعين الاعتبار. فوالا دونك هاد السوجي هذا عنده علاقه لي جون بلا جونيس. alors faut le sujet 13 après le face à face entre Antigone et Créon qui a tout essayé de convaincre Antigone de renoncer à son projet. Finalement, Antigone a choisi la famille et Créon a préféré appliquer la loi. Laquelle, ou bien lequel des deux a raison. غادي نشوفوا شكون اللي عنده الصح. واش أنتيغون اللي اختارت العائلة ولا كريون اللي اختار لا لوا. غادي نشوفوا لي زارغيمون تاع كل واحد. Pour défendre ses propres convictions باش يدافع على القناعات الشخصية ديالهم، باش يدافعوا على القناعات الشخصيه ديالهم وباش يبينوا باللي pour qu'il montre et ainsi montrer qu'elle est dans la bonne voie. باش Antigone تبين باللي راه في الطريق الصحيح. Antigone prétend avoir raison، كتقول بان راه عندها الصح de choisir sa famille، انها تختار العائله ديالها. علاش؟ car le sujet du conflit et du deuil، لحقاش الموضوع نتاع هذاك الصداع ونتاع المأساة في الدار كيتعلق به الأمر. لو سوجي دو كونفلي يعني اللي كيتعلق به الأمر هو خوها كي ليسي بخوا دي زانيمو سانز انترمون، يعني الأمر كيتعلق بخوها اللي خلاوه فريسة للحيوانات بدون دفن. C'est pourquoi il considère cette conduite peu charitable et inhumaine. لهذا فهي كتعتبر أن هذا التصرف اللي دارو كريون هو واحد تصرف غير لائق وما عندوش علاقة بالإنسانية كاع، غير إنساني. tout de même علاش يعني أنتيغون اختارت العائلة ديالها؟ لحقاش il s'appelle أنتيغون، سميتها أنتيغون يعني contre la loi. et elle doit jouer son rôle jusqu'au bout، خصها تلعب الدور ديالها حتى النهاية. دونك هذا هو لو ديستان، القدر، لا فاتاليتي. ainsi elle est dès le début de la tragédie contre la loi de son oncle. من الأول وهي ضد la loi ديال l'oncle ديالها. de surcroît pour elle la famille c'est tout ce qui nous reste lorsqu'on a tout perdu. بالنسبة لها العائلة، شنو هي العائلة؟ التعريف نتاع العائلة هي داكشي اللي كيبقى لنا ملي كنخسروا كلشي. يعني شنو كتقصد بها؟ ان العائلة دائما كيبقاو يعني كتلقاهم دائما بجنبك.
Donc, ces relations familiales, هاد العلاقات العائلية sont des choses précieuses. واحد الأشياء ثمينة. نشوفوا دابا بالنسبة للكريون شنو كيقول. كريون هو اختار لا لوا. Toutefois, Crayon contredit et s'oppose à la réaction expulsive et irraisonnée d'Antigone. Toutefois, Crayon هو جاي ضد وكيعارض ردة الفعل يعني ردة الفعل الانفعالية ويعني غير منطقية نتاع أنتيغون. علاش؟ car d'après lui بالنسبة ليه rien ne peut résoudre ce problème que le recours à la loi. بالنسبة ليه حتى حاجة ما تقدر تحل هذا المشكل من غير أننا نلجؤوا للقانون. une loi juste et équitable. واحد القانون يعني juste عادل وفيه يعني العدل équitable qui punit le coupable peu importe sa nature. واحد القانون عادل منصف اللي كيعاقب المجرم كما كانت الطبيعة ديالو. De plus, il est inconcevable d'enfreindre les ordres d'un roi. يعني راه ما جاياش يعني il est illogique غير منطقي أننا نتمردوا على الأحكام ديال un roi كما بغاو يكون sans être publiquement puni. ما يمكنش أننا نتحداو لي زوردر نتاع un roi وحنا وما نتعاقبوش. دونك هذه ما يمكنش. Parce qu'il serait péjorativement perçu par le peuple. علاش؟ إلا ما تعاقبش هذاك الشخص اللي enfreindre يعني اللي تجاوز القانون تاع لو روا غادي هذا الشيء il serait péjorativement perçu غادي تشاف بطريقة سلبية من طرف الشعب. الشعب غادي يقولوا بأن لو روا راه كيدير الوجهيات يعني ما عاقبش أفراد العائلة ديالو كيعاقب الآخرين. الشعب. D'ailleurs, c'est notamment l'intention de Crayon en punissant Polynice. وهذه هي النية نتاع كريون ملي عاقب بولينيس. النية ديالو أنه يعطي exemple les autres. Et en condamnant à mort Antigone. وأنه ملي حكم على Antigone بلا mort. علاش؟ Pour donner l'exemple et pour montrer son pouvoir. باش يعطي un exemple للبوبل وباش يبين بلي راه هو قوي يعني عنده السلطة. Sans oublier que la loi était sa dernière issue après l'entêtement d'Antigone. لما نسوا بأن راه كريون هو راه حاول مع أنتيغون جميع المحاولات ولكن في الأخير كان هذيك لا لوا هذاك القانون اللي طبقوه كريون هو الحل الوحيد الملجأ الوحيد اللي لجأ له كريون من بعد يعني العناد ديال أنتيغون. فوالا دونك هذا السوجي ما بين يعني الفرق لا ديسيزيون تاع كريون و ديال أنتيغون. Alors نشوفوا sujet 14. Il y a des fois هنايا راه كاين خطأ. Il y a des fois où il ne faut pas dire la vérité pour surpasser des problèmes. Or, certains disent la vérité en dépit des conséquences. Ou là, certains la disent, il y a des fois, certains la disent en dépit des conséquences. Alors, هنا شنو علاقة هذا الموضوع بهذا الكتاب أنتيغون؟ علاقته بأن أنتيغون خبات الحقيقة ولا خبات المشروع ديالها أنها تدفن وما اهتمتش بلي كونسيكونس. Alors شوفوا les arguments. Avoir raison ou non. Soit يكون عندك الحق ولا لا. Il faut toujours savoir justifier ce propos de la façon la plus convaincante qu'elle soit. عندك الحق ولا ما عندكش الحق خصك دائما تعرف خصك دائما جوستيفي تعلل القرارات ديالك ولا لي زارغيومون ديالك بالطريقه المقنعه لا بلو كونفانكونت كيل سوا باحسن طريقه مقنعه كاين. سي بوركوا لي ادجيفون افيرم كو دونك هذه جمله مزيانه تقدروا تبقى تبديو بها في العرض ديالكم. Donc affirme qu'il est préférable de pouvoir dire la vérité peu importe les effets. يعني بالنسبه لهم هادو كيقول باننا خصنا نقولوا الحقيقه رغم يعني كما بغاو يكونوا النتائج les effets peu importe les effets
car notre religion islamique interdit les mensonges لحقاش الديانة الإسلامية ديالنا كتحرم الكذب. C'est notamment ce que notre prophète avait souligné avec ce hadith. Donc هنا نعطيو exemple بحديث نبوي شريف. الرسول صلى الله عليه وسلم قال لنا في واحد الحديث dis la vérité quand bien même il serait amer. يعني قل الحقيقة واخا تكون مرة واخا يعني عندها نتائج سلبية. Sans oublier que lorsqu'on cache la vérité avec ou sans intention يعني متعمدها ولا ما متعمدهاش يعني بنية أو ولا بغير قصد est un mal qui nous mène nulle part. هو واحد الأذى اللي ما كيوصلك حتى لشي بلاصة qui nous mène ما كيديك حتى لشي بلاصة كتبقى غير بلاصتك. mais la vérité mène à la piété ولكن يعني الحقيقة كتدي la piété كتدي la piété هاد لو مو هذا راني نسيتو بالعربية حتى إلا تفكرتو نديرو في كومونتير. et la piété mène au paradis. De surplus, mentir devient du jour au lendemain une habitude naturelle pour l'homme. La piété et l'ihsan. De surplus, mentir devient du jour au lendemain une habitude naturelle. يعني كثرت ما كنكتبوا هذه نكذبوا غادي يولي هذا الكذوب هذا يوم بعد يوم غادي يولي فينا واحد العاده طبيعيه. يعني غادي يولي عاده اون ابيتود. هاد لابيتود هادي تولي تقدر في الاخير تولي لنا عاجلا فينيغا تو او تار ا برودوير دي ديغا مونستريوز. يعني تقدر تسبب لنا خسائر كبيره كوم لو ديفورس لي كونفلي لا مور. يقدر تسبب لنا مثلا في الطلاق في الدبازات في الموت الى غير ذلك. الو نشوفوا لي زوبوزون. En revanche يعني عكس ذلك cette façon singulière de voir les choses هاد الطريقة مختلفة اللي كيشوفوا بها الحوايج n'est qu'un prétexte pour les opposants. هي غير حجة بالنسبة للمعارضين. علاش؟ بالنسبة لهم هذه غير حجة داكشي اللي شفنا قبل غير حجاج كيبرروا بهم المواقف ديالهم بالنسبة لي زوبوزون. علاش؟ car les opposants estiment que أن هاد المعارضين كيقولوا بأن le mensonge est permis مسموح. علاش؟ si فوقاش s'il ne cause aucun tort إلا كان الكذوب ما غادي يسبب حتى شي مشكل راه مسموح. de plus on peut toujours mentir pour repousser un mal qui doit toucher un membre de la famille. شي خطرات كنلقاو راسنا ضروري اننا خصنا نكذبوا. علاش؟ باش نبعدوا واحد الاذى اللي يقدر يقيس فرد من العائله ديالنا. Et l'exemple qui nous vient à l'esprit est celui d'Antigone. أحسن مثال جانا دابا في العقل ديالنا شنو هو المثال نتاع أنتيغون اللي اختارت أنها إلا بريفيري كاشي لا فيريتي. اختارت أنها تخبي الحقيقة ديال الدفن ديال خوها peur de خوفا من أنها تفقد perdre sa vie et celle de sa sœur. خافت أنها تفقد الحياة ديالها والحياة ديال أختها. De surcroît, mentir est une bonne stratégie. الكذوب هي واحد استراتيجية زوينة. علاش؟ pour ne pas blesser باش ما نجرحوش ولا باش ما نحشموش شي واحد يعني ما نحرجوهش ولا باش ما نصدموش ولا باش ما نطيحوش او شوكي سوز استيمي باش ما نطيحوش من شي واحد. يعني كنكذبوا عليه باش ما نطيحوش من القيمة ديالو ولا باش ما نجرحوش. qui nous est très proche باش ما نصدموش شي واحد عزيز علينا. À cela s'ajoute que souvent le mensonge reste un moyen efficace pour obtenir des choses difficilement réalisables. يعني شي خطرات الكذب كيبقى هو احسن واحد الطريقة efficace ناجحة فعالة باش نحصلوا على اشياء صعب أن نحققهم. إلا ما كذبتيش راه يمكنش تحققهم. En outre, la vérité est cachée pour permettre une bonne entente entre deux époux. شي خطرات ما بين الأزواج مثلا كيخبوا على بعضياتهم الحقيقة. علاش؟ باش الحياة تكتمل باش يعني يتفاهموا بعضياتهم وشي خطرات باش تتفاداو حتى الغيرة. فوالا دونك هنايا
الموضوع هو اننا كنخبيو لا فيريتي. Alors sujet 15. Aimant a sacrifié sa vie pour Antigone car il l'aime, chose qui est considérée comme étant une conduite honorable et courageuse. Aimant ضحى بالحياة ديالو بأنتيغون لحقاش كيبغيها، ولكن كاين اللي اعتبر هذا الشيء واحد التصرف شريف وشجاع. السؤال: pensez-vous qu'il faut sacrifier notre vie pour quelqu'un qu'on aime؟ واش خصنا ضروري نضحيو بالحياة ديالنا لشي واحد كنبغيوه؟ دونك هذا الموضوع عاد داخل في لو تيم تاع لامور ما بين ايمون و انتيغون، ou bien le sacrifice, sacrifier sa vie pour quelqu'un. Alors نشوفوا لي هنايا استخدمنا لو بلان كونسيسيف. شنو هذا لو بلان كونسيسيف؟ هو انا في الاول كان اكسبتيو شي حاجه كتقبلها، انت كتقبل واحد الحاجه في في الباراغراف الاول، وفي الباراغراف الزوج كترفضها. فوالا داكشي اللي درنا حنايا. il est vrai dans un premier temps في واحد dans un premier temps مزيان كنقبل que j'admets كنقبل بان لاتيتود ديمون، ان التصرف نتاع ايمون كنقبلوا هذا التصرف تاع ايمون، j'accepte car il explicite un grand courage، كيعبر على واحد الشجاعه كبيره، un amour incontournable، واحد الحب ما كاينش بحال، une fidélité hors pair، واحد الفيديليتي، واحد الوفاء ما كاينش منه جوج، hors pair. car Antigone a accepté d'être sa femme sans réfléchir. لحقاش أنتيغون راه قبلت تكون مرته، وراكم عارفين الظروف فاش قبلت تكون مرته ملي جات، راه شفناها في التكست، sans réfléchir بلا ما تفكر، sans contrainte et sans condition، بلا عراقيل وبلا شروط، ما شرطت عليه حتى شي حاجه. De surplus, Antigone n'a pas fait grand-chose pour qu'elle mérite une telle mort et de telle façon. Antigone ما دارش شي حاجه باش تستاهل انها تموت بهذه الطريقه هذه. داكشي علاش أنتيغون، داكشي علاش ايمون بغى يضحي بالحياه ديالو من اجل أنتيغون. Sans oublier que Aimant a trop supplié son père، ما نساوش بان ايمون عيا ما يزوق في الاب ديالو باش ينقذ له الحياه pour sauver la vie de sa fiancée، mais vainement، ولكن بدون جدوى. C'est pourquoi ولهذا il a fait son choix de mourir à côté de son amoureuse. لهذا انه مادام الاب ديالو ما قبلوش الحل، دونك هو اخذ القرار ديالو انه يموت à côté de son amoureuse، القرب حدا الحبيبه ديالو. D'ailleurs, il est inconcevable de laisser mourir une personne qu'on aime devant nos yeux sans rien faire. راه ما جاياش اننا il est inconcevable نخليو شي واحد يموت، نخليو شي شخص يموت، شي شخص اللي كنبغيوه يموت devant nos yeux، حدا عينينا، بلا ما نديرو حتى شي حاجه. دونك حنا هنا في هذا البرومي باراغراف حنا قبلنا جادمي ان كنقبل هذا التصرف نتاعي. mais cependant dans un deuxième temps je ne conteste pas، ولكن في هذا الباراغراف الزوج ما عجبنيش هذا التصرف نتاع ايمون. je ne conteste pas cette attitude. voilà هذا هو لو بلان كونسيسيف. في الاول كتقبل داك التصرف، مره في الباراغراف الاول كتقبل داك التصرف وكتعطي لي زارغيمون علاش قبلتيه، وفي الدوزيام باراغراف كترفض هذاك التصرف وكتقولها علاش رفضت. جو نو كونتيست با، انا ما عجبنيش انا هاد لاتيتود ديال ايمون، وكنعطي لي زارغيمون. كار أنتيغون ne mérite pas que Aimon sacrifie sa vie pour elle، لحقاش أنتيغون ما تستاهلش ايمون يضحي بالحياه ديالو من اجلها. pour plusieurs raisons à savoir، لعده اسباب. ها هما شنو هما الاسباب علاش qu'elle a rompu sa relation avec lui sans lui donner le temps d'exprimer ou de défendre sa position. أول سبب هو أن أنتيغون il a rompu sa relation، كملت معاه العلاقة، حدت معاه العلاقة مع أنتيغون مع إيمون sans lui donner le temps d'exprimer، بلا ما تعطيه الوقت أنه يعبر على راسه ولا يدافع على الرأي ديالو. كانت قالت له راكم عاقلين في داك الاكستري، قالت له غادي نقول لك جوج ديال الحوايج غادي تسمعهم وغادي تخرج،
قالت له بلي راه انا وياك ما غاديش نقدروا نكملوا بعضياتنا صافي خرج. À cela s'ajoute le fait qu'il est une personne entêtée et impulsive. ما يستاهلش يضحي بحياته بها عليها لحقاش واحد الشخص راسها قاصح واندفاعيه. Elle a refusé la solution proposée par le roi. رفضت المقترح نتاع le roi. شنو هي هاد لا بروبوزيسيون؟ هي انه يعطيها une deuxième chance. يعطيها فرصه اخرى. De surcroît, Aimon a désobéi à son père. Aimon هو يعني ما سمعش الهضره نتاع الاب ديالو. علاش؟ pour satisfaire Antigone. C'est une chose qui est malhonnête de sa part. يعني واحد الحاجه غير شريفه دارها ايمون، ما مزياناش. يعني انك يعني تسخط يعني الوالدين ديالك من اجل انتيغون اللي حتى هي ما تستاهلش. car notre Dieu nous a interdit la désobéissance de nos parents. ربي راه منع علينا اننا العقوق يعني نتاع الوالدين. or Aimon ولكن ايمون شنو دار؟ الى كراشي او فيزاج دو سون بير، دفل في الكماره نتاع الاب ديالو. الى فولو باتر سون بير افيك، او كان بغى يضرب سون بير افيك اون ايبي، بغى يضربو بموس. فوالا دونك هادو لي زارغيمون علاش في هاد لو دوزيام باراغراف رفضنا هذا. دونك هذا هو لو بلان كونسيسيف. نفوتو للسوجي 16. Antigone préfère garder ce secret. Antigone كتفضل انها تحافظ على الاسرار ديالها الشخصيه في بلاصه ما تبارطاجيها مع لي زوتر. واش انت مع هاد لا كوندويت؟ هنا نقدروا نستعملوا غير لو بلان سامبل. هنا كيقول لك يعني هنايا الا جيتي تكتب، يعني الا جيتي تقرا هذا السؤال تحس راسك بانك خصك تدافع على شي راي، يعني تدافع على هادشي اللي كدير. حنا واخا هنا نقدروا نستعملوا حتى لو بلان ديالكتيك ولا لو بلان كونسيسيف. يعني بحال كما درت انا هنا في هذا السوجي، غادي نقبل دون ان بروميير طون، غادي نقبل داكشي اللي درته انتيغون انها تخبي لي سكري، ومن بعد نرفض. سيرت مما لا شك فيه، جو ريكوني لو فيت كونتيغون، يعني كنعترف كو انتيغون a bien fait de garder ce secret personnel. دارت مزيان اللي كتحافظ على الاسرار ديالها الشخصيه. علاش؟ نعطي لي زارغيمون. car elle est différente des autres personnages، لحقاش هي اصلا مختلفه على الشخصيات الاخرى. son caractère n'est pas comme celui des autres، الشخصيه ديالها ماشي بحال الاخرين، يعني الكاركتر ديالها مختلف. de surplus si elle partage son secret، الى بارطاجات، الى تقاسمت السر ديالها اللي هو le projet d'enterrement de son frère، انها تدفن خوها. personne ne peut croire ni soutenir ses convictions، حتى واحد ما غادي يثيق ولا غادي يدعم القناعات ديالها. sans oublier que son projet، المشروع ديالها واحد المشروع اللي يديفي كيتحدى القانون تاع لو روا. donc il est inconcevable، يعني ماشي غير لائق qu'un membre de sa famille accepte la transgression de la loi، يعني غير لائق ان شي واحد من العائله ديالها يقبل انها تمرد على القانون. à cela s'ajoute qu'Antigone n'était pas une personne aimable de tous. نزيدوا اضافه لهذا الشيء بان انتيغون هي واحد الشخص اللي ماشي محبوبه من طرف الجميع. لهذا سي بوركوا إلي رونفيرمي، يعني منغلقه على راسها واندفاعيه. il sait déjà qu'elle n'est pas désirée par sa famille، كتعرف باللي راه حتى واحد ما كيبغيها في العائله ديالها. دونك غادي نحاولوا نرفضوا هذا الشيء دابا اللي قلناه. néanmoins هي cependant je refuse relativement ces propos، كنرفض بالبث ديال المطلق هذا الشيء اللي قلته قبل. علاش؟ car dans la vie il faut avoir une personne intime à côté de nous، لحقاش في الحياه دائما خص يكون عندك واحد الشخص انتيم ديالك، صديق ديالك دائما يكون حداك. علاش؟ avec qui partager nos secrets et nos confidences، اللي نتقاسموا معاه الاسرار ديالنا والخبايا ديالنا، اعترافات ديالنا اعترفوا ليه. en outre le fait de parler dans nos vies privées à quelqu'un de confiance، ملي كنهضروا على الحياه ديالنا الخاصه لشي واحد الثقه، سي كوم لا فيزيت دان بسيكولوج، بحال الا مشيتي لشي طبيب نفساني، يعني كتفرغ داكشي اللي عندك.
Par conséquent, après chaque discussion, il faut que كملتي la discussion باش كتحس on ressentira une tranquillité hors pair. كنحسوا بواحد الراحة لا ما كاينش بحالها. De surplus, parler de nos confidences ملي كنهضروا على الأسرار ديالنا والاعترافات ديالنا ملي كنعترفوا لشي واحد est une sorte d'expression d'amour et de confiance envers l'autre. يعني هذاك بحال الا كتعبر لذاك الشخص اللي كتحكي له الاسرار ديالك على الحب ديالك ليه والثقه ديالك فيه. D'ailleurs les secrets finiront toujours par être découverts والاسرار راه دائما كيكملوا يعني شحال ما طولوا كيتكتشفوا. C'est pour cela vaut mieux ne pas les cacher dès le début. لهذا من الاحسن ان كاع ما نخبيوهمش من الاول. فوالا هذا السوجي هذا راكم عارفين عنده علاقه بونتيغون لحقاش اونتيغون خبات السر ديالها كتخبي الاسرار ديالها. Alors نفوتو السوجي 17 ما قبل الاخير. Certains pensent que les jeunes d'aujourd'hui sont plus ouverts et moins réservés que les gens d'autrefois car ils expriment plus facilement leurs opinions. البعض كيعتبر بان الشباب نتاع اليوم يعني ouverts sont plus ouverts متفتحين et moins réservés ماشي متشددين بزاف علاقة مع لي جون ديال شحال هادي. علاش؟ لحقاش كيعبروا على اسرار ديالهم بطريقه واللي كيعبروا على الاحاسيس ديالهم وعلى الاراء ديالهم que ce soit en famille ou en société يا اما في العائله يا اما في المجتمع. الوغ هنايا نشوفوا يعني هنايا غادي نقارنوا ما بين les jeunes d'aujourd'hui ou les jeunes d'autrefois. Alors هاد الجمله اللي بالازرق حتى هي تقدروا تحافظوا عليها وتبدوا بها لي برودكسيون كريت ديالكم. Ce sujet intéressant qu'il soit provoque l'accord des partisans. هاد لو سوجي بالاهميه ديالو يعني كيخلي لي بارتيزون يقبلوه. علاش؟ car ils croient que لانهم يعتقدون ان لي جون d'aujourd'hui sont plus ouverts que ceux d'autrefois. انهم متفتحين على نتا هادي شحال شنو هما لي زارغيمون car ils possèdent un esprit ouvert et créatif لحقاش عندهم واحد ليسبري واحد الضمير متفتح وكرياتيف يعني في الابداع فيهم عندهم حس الابداع. Tout de même ils maîtrisent parfaitement les nouvelles technologies. يعني هاد لي جون ديال دابا كيضبطوا مزيان التكنولوجيا الجديده. اتيتر انديكاتيف الا بغينا نعطيو شي مثال خير مثال هو لي فونداتور دي ريزو سوسيو. هادو اللي صاوبوا لنا لي ريزو فيسبوك الواتساب راه غير دي جون بحالهم سون دي جون شيرشور انوفاتور كيكتشفوا مخترعين جداد. De surplus, ils jouissent d'une liberté totale pour exprimer leurs avis et leurs choix sans contrainte. هاد لي جون ديال دابا عندهم واحد الحريه مطلقه انهم يعبروا على الراي ديالهم والاختيارات ديالهم بدون كونترانت بدون مشاكل يعني بدون عراقيل. Surtout lorsqu'il s'agit d'un sujet sensible. أكثر فيما يتعلق بشي موضوع حساس هما اللي كياخذوا القرار وكيعبروا عليه. En outre, ces jeunes pensent positivement l'avenir. الشباب ديال دابا كيشوفوا المستقبل بطريقة إيجابية. Pensent positivement l'avenir. Ils ont une vision large et optimiste. عندهم واحدة نظرة واسعة ومتفائلة للحياة. Sans oublier que la société est différente. بلا ما نسوا بأن المجتمع راه تبدل على هذه شحال de celle d'autrefois. المجتمع تبدل. Ce qui fait que هذا اللي كيخلي بأن les jeunes doivent s'adapter avec les changements de la mondialisation. كيخلي بأن الشباب تاهم خصهم يتكيفوا مع التغييرات نتاع العولمه اللي وقعوا. راه نشوفوا دابا المعارضين ديال هادشي. Or cet accord aveugle يعني هاد الموافقه هذه العمياء soulève l'opposition des détracteurs كتخلي بأن les oppositions تاهما يرفضوا هادشي. En effet, ils sont plutôt d'avis que هما الرأي ديالهم هو أن les jeunes d'autrefois sont conservateurs et respectueux. ومن الناس نتاع اللي الشباب نتاع هذه الشحال محافظين وكيحترموا les traditions, respectueux des traditions et des coutumes. كيحترموا الأعراف والتقاليد.
car c'était un signe d'appartenance et du respect des ancêtres. لأن هذا الاحترام هذا نتاع les traditions les coutumes هو واحد الرمز ديال الانتماء والاحترام للأجداد ديالنا. De surcroît, ils connaissent la valeur du travail. هاد les jeunes d'autrefois كيعرفوا القيمة نتاع le travail. كيعرفوا القيمة نتاع la famille. Ce qui engendre une intimité singulière et un cloisonnement de chaque groupe. هذا الشيء كيخلي بأن كيخلي لي جروب كتكون عندهم واحد العلاقة حميمية وكيعيشوا كيفي au rythme de ses besoins. كيعيشوا بداكشي اللي كيحتاجوه كيعيشوا به. يعني ديك الوقيته ملي ما كانوش لي تكنولوجي كنا اي حاجه كاينه كنلعبوا بها. يعني لي جون ديال هذه شحال اي حاجه كاينه كيلعبوا بها. دابا في هذه الوقيته يعني لي جون اللي كاينين ما كيكفيوش. À cela s'ajoute le fait que l'imitation des autres ان ملي كنقلدوا les autres civilisations ثقافات اخرى هادشي كيعني لا تخيزون دو لا نوتر. هادشي كيعني باننا كنخونوا الثقافه ديالنا والمجتمع ديالنا. C'est ainsi que le progrès scientifique تقدم العلمي والتكنولوجي n'est d'après eux بالنسبه لهاد لي جون d'autrefois qu'une menace permanente. هو واحد التهديد دائم. Une stratégie visant la corruption. هي واحد الخطه واحد استراتيجيه اللي الهدف من وراءها هو الفساد والتهديم ديال لي مور ديالنا ديال الاعراف ديالنا والتقاليد ديالنا وحتى الهويه ديالنا. C'est le cas des rumeurs et du style de vie qui répandent sur les réseaux sociaux. ناخذوا غير دوك الفضائح اللي كيكونوا في وسائل التواصل الاجتماعي هادشي اللي ولا دابا طاغي في المجتمع. Alors le dernier sujet هو هذا sujet 18 grossit un peu et donne un fils à aimant. هذه جملة قالها كريون قالها الأنتيغون قال لها كبري شوية غلاضي شوية وولدي الأيمون ولدي له شي ولد. Pensez-vous comme crayon واش نتوما بحال كريون اللي كيظن بأن الدور ديال qui pense que le rôle de la femme se limite à la procréation بأن الدور ديال المرأة فقط هو تولد وتربي في الدار صافي هذا هو. دونك غادي نشوفوا هذا تقدروا تستعملوا فيه حتى هو نستعملوا فيه لو غير بلان سامبل. Alors il faut tout directement les arguments. Voilà, la femme a toujours suscité les querelles et les controverses. يعني هنا نقدروا نكتبوا في هاد البلاصه هذه لا فام كتبوا السوجي اللي بغينا ونتبعوا له هاد لا فراز هذه اللي بزرق دائما نقدروا نحافظوا عليها. لا فام يعني هذا الموضوع نتاع لا فام يعني دائما يعني كيخلق صراعات وتناقضات. D'ailleurs فلهذا les partisans affirment que clairement que يعني المؤيدين كيأكدوا بوضوح أن son rôle يعني le rôle de la femme le rôle ديالها الضروري c'est d'être une mère تكون une source nourricière يعني pour son bébé يعني واحد المصدر نتاع الأكل بالنسبة للطفل ديالها يعني غير توكل الطفل ديالها. Aussi il doit s'occuper de ses enfants et de leur éducation يعني الدور ديالها الآخر هو أنها تهتم فقط بالأطفال وبالتربية ديالهم. De telle sorte c'est le pilier qui tient son mari au-dessus des problèmes يعني هي هذيك الحاجة هذاك لو بلان بي اللي كيخلي الزوج ديالها بعاد على المشاكل والمشاكل نتاع الحياة يعني دوك المشاكل نتاع الدار المرأة هي اللي كتهتم بهم. De même elle est une bonne gérante des tâches ménagères et facilite les relations au sein de la famille. هي واحد المرأة مدبرة اللي كتعرف تدبر يعني تكونترولي وتجيري المهام نتاع الدار ménagère وكتسهل العلاقة في العائلة. En ce sens la femme n'est responsable que de sa petite famille يعني بالنسبة لهم هادو المرأة مسؤولة فقط غير للعائلة ديالها الصغيرة اللي هي راجلها ووليداتها et de sa procréation والولادة
et laisse les autres tâches extérieures pour l'homme وتخلي المهام الأخرى الخارجية للراجل. C'est le cas de Lalla Zoubida, la mère du narrateur. Malgré son âge, c'est une femme au foyer qui s'occupe de son mari et de son fils. ناخذ غير المثال تاع لالا زبيدة اللي عندنا في لابوطا ميرفي اللي هي في عمرها 20 عام وقيله ولا 20 عام ولا 22 عام، واخا صغيره في اللاج راه مهتمه يعني بالراجل ديالها ومهتمه بالدار ديالها. يسوكيب دو سون ماري اي دو سون فيس وبسيدي محمد. بيان لي زوبوزون ديال المعارضين تاع هذه الفكره هذه شنو كيقول؟ مي سو روغار اباري انجوست، ولكن هذه الطريقه تاع التفكير كتبان غير عادله. علاش لي زوبوزون؟ لان لي زوبوزون كيقولوا ان لا فام بو انسيني توت اون فامي، المراه تقدر تعلم عائله كامله. il transmet son éducation، كتحاول ما امكن ترسل لنا كتحول التربيه ديالها وتبارطاجيها مع لي زوتر سون سافوار اي سون سافوار فير ا سي زونفون، يعني المعرفه ديالها والتجربه ديالها الاطفال ديالها يا توت اون سوسيتي والمجتمع كامل. De plus, son travail vaut plus qu'un discours. De plus, son travail vaut plus qu'un discours de 100 ans car elle est préservante et patiente. الخدمه ديالها احسن من الهضره نتاع احسن من لها من 100 راجل ولا احسن منها من الهضره نتاع 100 راجل. علاش؟ لحقاش كتولي مسؤوله. De plus, là où la femme règne، يعني ملي كتكون المراه كتحكم، l'ordre la maîtrise sont les premiers à surgir. اول حاجه كتبان هي النظام والتحكم في الحوايج، يعني ملي كتكون المراه هي اللي كتحكم. Il peut s'occuper de sa petite famille et en même temps accomplir les grands projets. يعني هاد المرأة هذه راه تقدر تهتم بالعائلة ديالها وتقدر تهتم حتى بالبروجيات الكبار. Et si nous regardons autour de nous, plusieurs femmes étaient résistantes contre le colonisateur français. إلا شفنا غير هنا في المغرب غادي نلقاو نكتشفوا بأن بزاف ديال النساء كانوا مقاومات ضد الاستعمار الفرنسي. بحالاش؟ بحال رحمة حموش، ملكة الفاسي. D'autres كاين عاوتاني d'autres femmes ont été des athlètes de renommée. كاينين دي فام اللي يعني معروفين في الرياضة. بحالاش؟ بحال نزهة بدوان، رباب عرافي. كاين عاوتاني d'autres femmes encore ont marqué l'histoire pour jamais avec leur voix sublime dans l'apprentissage du Coran. كاين عاوتاني دي فام اللي معروفين اللي تعرفوا بزاف بالصوت ديالهم الرائع في الحفظ نتاع القرآن، بحال مريم الإدريسي qui est aussi bien un ophtalmologue. يعني وعندنا عاوتاني فاطمة أيد الدواء a montré que son handicap encourage sa motivation. هذه واحد لا فام لي هانديكابي واخا هكاك يعني قدرت تبين باللي هذاك الهانديكاب سو ني با يعني ماشي واحد ماشي مشكل عندها في الحياة. الوغ حد هنا احنا كملنا تقريبا 18 سوجي عندهم علاقه ب 18 سوجي عندهم علاقه بانتيغون. كاينين مواضيع اخرين ان شاء الله اللي نديروهم من بعد. الا كان شي موضوع اخر تقترحوا عليا نتاع انتيغون اقترحوه. الوغ ميعادنا ان شاء الله المره الجايه ان شاء الله نديروا شي فيديو بحال هكا نشرحوا فيه لي زارغيمون تاع لا بواط ا ميرفي.